المهم يا جماعة، رجعنا في فيسبوك. ومعليش أنا بعتذر لناس في كلاب هاوس وناس في يوتيوب اللي تكونوا قاعدين تشاهدوا، لكن أكبر عدد قبل شوية كان فعلا هم كانوا قاعدين يشاهدوا في فيسبوك. ودي مشكلتنا في جنوب السودان. كل مرة طبعا كنا بنرسل رسائل هنا للمشاهدين بتاعتنا هنا يا جماعة. YouTube, government of South Sudan, they cannot put their hand on it. They cannot control it. لكن always they are after us هم في فيسبوك، and ممكن يعملوا ريبورتنج وممكن يعطلوا لايف فيديو زي ما عطلوا قبل شوية. فالناس اللي تجي راجع هسه في فيسبوك، عليكم الله please subscribe to Voice of the People Forum في يوتيوب. حتى لو بعد شوية زار they report a live there again, I'm not going to stop. I'm going to continue with we are going to continue with YouTube. فالناس اللي جدوا رجعين، ناس مبارك وناس جادو، please اشتركوا في القناة بتاع صوت الشعب في يوتيوب عشان نحن نمشي قدام يا جماعة. معلش أنا ما نعطل وما ناخد زمن كتير الحاجات الكتيرة زي دي. أنا قبل شوية آخر نقطة أنا كنت قاعد أتكلم فوقه، أنا كنت قاعد أتكلم باللوجيك بالمنطق، أوكي؟ عشان جنوبين لما نيجي الصحاف الناطق الرسمي باسم حكومة بتاع سلفاكير ويجي يكذب على الجنوبين، على الشعب بتاع جنوب السودان، بنجي نملكم الحقائق إنه ما تتغشوا. كلام بيتقال وكلام قالوا التنويق ده ما في انتخابات، ما شايفين في جنوب السودان. one example أنا عديتكم قبل شوية very simple، اللي هي أنينا في فترة بتاعت خريف، فترة بتاعت خريف، وعندك عندنا مشكلة بتاعت تسجيل بتاعت الناخبين الفوتينج ريجستريشن. في الفوتينج ريجستريشن في حاجة تانية اسمها civic education، ده كله في connected together مع الانتخابات. كويس؟ عندك يعني مع الانتخابات عشان تكتمل الحلقة عندك حاجتين، عندك voting registration بيقوم بها مفوضية الانتخابات، وعندك civic education اللي هو شرح بتاعت تعليم بتاعت الانتخابات وكده، اوكي؟ بيقوم به برضو مفوضية بتاعت الانتخابات. فبيتبقى الكويشن في الزمن بتاعت الخريف الحاجتين ديل هيتم كيف؟ الفوتينج ريجستريشن اللي هو تسجيل بتاعت الناخب، وكذلك civic education اللي هي توعية بتاعت الناخب. الحاجتين ديل هيتم كيف؟ ونهنا الكلام ده بيبدأ 200 بيبدأ جون، وجون ده يوزات العمق بتاعت الخريف في جنوب السودان. انت بتبدا بدايه ما بيبدا جون طوالي. الفوتنج ريجستريشن ممكن يمشي لحد منتصف بتاع جون، ولا ممكن يمشي كده قريب لجولاي، والفتره دي كلها it is worse. so بيبقى question الناس دي هتمشي كيف؟ الناس دي هتمشي كيف؟ وفي محلات فيه الحرب انت محتاج لزمان لما في 2005 عملنا تسجيل بتاع child under 5 years old age survey. انا من التيم اللي مشينا تجاه بتاع رابانايل، مشيت لفينا مابان ومقاطعة بتاع رنگ ومقاطعة ملوط وكده، and it is a problem. انا متأكد اننا كنا قاعدين في مابان more than 15 days you know ولا 21 days just عشان بس نحن بس to move من القرية ده نمشي لبون وقرشولة وجمام وباقي المحلات دي كلنا نسير ده you see. يعني it's not easy. وفي محلات ما بنمشي فوقه إلا يكون معنا كونفوي بتاع الجيش، يكونوا ماشيين معنا في العربية for the protection وكده، لأنك you can be looted, you can be raped, whatever could happen to you وكده. so جنوبين if we have to be honest مع شعب بتاع جنوب السودان، نكونوا صادقين معاكم انتم. مثلا الكلام اللي قاعد يقولوا حكومة ده كلام ده، عشان كده قاعد نقول للجنوبين ما في انتخابات ماشي يتم. كان هم عملوا again reporting لفيسبوك it is not important. بليز الناس اللي قاعدين تيجي دواسة ديل اشترك في امشي يوتيوب اكتيف فويس اوف ذا بيبل فورم وتعالنا في كلاب هاوس. بعدين لو قفل تاني بليز just join us or let us continue with this. اذن الانتخابات في فترة ده مستحيل. طيب
خلينا نمشي في النقطة الثانية نمبر 2. خلينا ندرسوكم بالترتيب عشان نوضح للشعب بتاع جنوب السودان what exactly happening. تعديلات انت لو سميتوا كلام بتاع تنجوى جبال عتنجي يتكلم على تعديلات على اتفاقية سلام وفصل المسارات الدستورية والمالية في الاجتماع بتاع يوم 17 يوم الجمعة الماضي اجتماع بتاع مجلس الوزراء. First of all عشان نوريكم عدم التناقض والتناسق في الخطاب بتاع حكومة بتاع جنوب السودان وده باللغة بتاع السياسة ده تخبط. حكومة القاعدة في جوبا الناس ديل متخبطين والناس ديل دروشوا طار لهم ما عارفين زار what they are doing عشان كده بيتخبطوا بمسكوا كده وبمسكوا كده. وخلينا اشرح لكم كلام ده كيف. طيب الورقة القاعد قدامكم ده البوست القاعد قدامكم ده بوست عملت شورت سكرين في الويب سايت بتاع بريزيدنت سلفاكير. العنوان بتاع الكلام المكتوب هنا اللي هي President Kiir shares cabinet meeting endorses amendment to key articles in peace agreement. اللي هو الاجتماع ده اللي كان برئاسة بتاع سلفاكير والسلفاكير النازل وصلوا ووافقوا أو أجازوا أو طرحوا تعديلات مهمة جدا. قالوا تعديلات مهمة جدا أوكي تعديلات مهمة جدا في اتفاقية سلام المنشطة لعام 2018. لو أنت قاعد تتكلم عن اتفاقية السلام الاتفاقية دي عندها بنود ضبطت عملوا العملية بتاع أغلق الاتفاقية. أكرر النقطة للجنوبين لأنه أتنويك ومايكل مكوي قاعدين يكذبوا على شعب بتاع جنوب السودان بقشوكم. لكن let me tell you you people of South Sudan I'm going to quote articles. اتفاقية بتاع 2018 it closed itself and protected itself. الاتفاقية ده محمي ببنود بتاع الاتفاقية. يعني شنو محمي؟ يعني ما في طرف. يعني مثلا لما كل طرف في اتفاقية مش دكتور لما كل طرف في اتفاقية موقع على اتفاقية لما كل هو ما بقدر يعمل أي بند في الاتفاقية يغيره إلا بموافقة. بعدين ذاته الاتفاقية initiated the changes in the agreement. الاتفاقية ده خطاو unlocked خطاو واضح وأغلق الحاجات دي. قال يا جماعة this 2018 peace agreement لو بقى في initiation بتاع changes of any article it can be done by 1 President Salva Kiir, 2 Vice President Riek Machar, 3 or the other Vice Presidents. Full stop. You can initiate it. Who's supposed to initiate it? According to the agreement, President Salva Kiir ما يرد. الظاهر سلفا كير الناس تنجوك طبعا نازل ثقافتهم القانونية ضعيف والناس لسه شغالين بعقلية بتاع الغابة وشغالين بركوب راس وكده. فهم بيفتكروا ولو ما شغالين بركوب راس التخبط لهم فوقه هسه والورطة لهم فوقه ده ما ورطة سياسية. ده ما ورطة بتاع ناس قارين القانون ورطة بتاع ناس فاهمين القانون ورطة بتاع ناس ملتزمين بالاتفاقية. لا أبدا والله. وأنا بتحداكم وليت جو ثرو إيت وأنا بفتح يد. أنا بتحداكم الورطة فيه وجوبة ده كلام بتاع مخ بتاع بقر بس. كلام بتاع ورا بقر بس. كلام بتاع الواق بس بتاع ركوب راس بس. nothing more. You know, let's challenge ourselves. Okay? Let's go continue read what happened. First of all, الانيشيشن ده when you initiate الحاجة ده you're supposed to initiate it في الاجتماع بتاع مجلس الوزراء للنواب. You initiate لو كان president لازم يجي يطلعوا لرياق مشار وللنواب في مؤسسة بتاع الرئاسة كونت الاتفاقية لازم بتقعد. ده stage number 1. Okay? Now, هنا what they wrote. Let's go ahead. Juba, December 23rd, 2025. President Salva Kiir Mayardit, President preceded over an extraordinary cabinet meetings to discuss this critical resolution, which were subsequently adopted and passed, notably the amendments to the Revitalized Peace Agreement, delinking, okay, delinking يعني فك الارتباط
الاتفاقيه بتاعت سلام يعني حكومه ده، لانه في حاجات مفروض تتعمل، لانه الاتفاقيه كلها كده مترابطه ومتكامله. انت ما تقدر تعمل حاجه وتخلي حاجه، نو. الاتفاقيه كلها process and connected في الشكل بتاع مراحل. So you cannot leave الحاجة ده and you jump over to that point. No, that will not work out. Because الاتفاقية عشان تعمل انتخابات في جنوب السودان وفق الاتفاقية بتاع 2018، الاتفاقية دي actually connected itself. فهم عشان هم لأنه سلفاكير في حاجات ما كان داير يعمله، عشان هو يقدر يمشي يعمل انتخابات، يعمل ديلينج للاتفاقية مع بعض البنود. ليه؟ عشان يدي بريزيدنت سلفاكير باور الما بكون في كوميتمنت، ما عنده التزام انه المفروض يعمل الحاجات دي. الحاجات دي شنو؟ ويبقى الاتفاقيه هم which notably the amendment كده delinking the constitutional making process. اول حاجه حسب الاتفاقيه بتاع 2018 مفروض تتعمل دستور دائم وعنده فتره معين كمان 12 شهر محدده فيه في الاجريمنت ده. before you talk about the election انت مفروض تتكلم عن دستور دايم لدوله بتاع جنوب السودان constitutional making process. لو عملنا دستور سلفاكير بيعرف انه الدستور الجاي ما هيكون فيه خطا بتاع الحركه الشعبيه بتاع ناس جنرال ين ماسيو في 2012 2011 الهم شالوا الصلايات ده كله كده وركبوه في سلفاكير وبقول لك جنرال اوفر جنوبين. سلفا قاعد في راسنا لهذه يوم الليله ده because of mistake done by the SPLM كمكتب السياسي بتاعت SPLM وديس سو كول برلمان بتاعت اعضاء ديس سو كول SPLM كوكس برلمان ده كويس. واللجنه بتاعت الدستور الفاس اللي كانوا 24 ولا 21، اول لجنه كانوا 24، بعد ذاك بعد منغمغه بتاعت الاحزاب السياسيه وكده اضافوا فوق 11 وال11 زاد ما مشى كده براو. سلفاكير زاد فوق كم كده واللجنه وصل لكم 50 نفر كويس. اللجنه كان from the beginning قرار ده عندنا ده عشان ما في زول يجي ناطلي بعدين انتوا الشيخ قاعد يتكلم ساكت نجيب لكم لانه في وهم قاعدين لنا في كلاب هاوس ما بيقروا and they don't know what going on. بعدك بيجي ناطينه والله ده قاعد يقول كلام ما بيعرف. خلينا اوريكم القرار بتاع سلفاكير بتاع تكوين لجنه دستور. انا I supposed to talk المره اللي فاتت هنا حلقه we supposed to talk about it، لكن ياو هنا قاعدين في امريكا وجوطه وجري وكده سو حاجات كتيره عشان كده ما في حاجه بيمشي في محله. يب I think ده الملف ده. just let me get the file. just أنا بس فايل بس to mention بس. yep that is not the point. أنا بس داير الفايل عشان لجنة بتاع الدستور عشان ما في زول يجي نعطله بعدين otherwise we can leave it and we proceed. but also let me in the file هنا بس موجود القرار ذاته بتاع سلفاكير بتاع تكوين اللجنة ذاته بتاع الانتخابات. أنا عندي I have it here so it is just a lot of document وكده. ده كلام شنو ده. just let's be patient one more. ايوه just يب يعني هنا اوكي. القرار ده كان يوم 21 government of Southern Sudan goes. القرار كان يوم 21 جانوري 2011. ده قرار بتاع تكوين لجنة دستور. الناس according just كالعادة طبعا كده ما أعرف كلام الكثير بتاع بريزيدنت سلفا كده. but number one اللي هو His Excellency جون لوك جوك. اللجنة القرار طلع سلفاكير اللجنة كان فيه 20 نفر لجنة الانتخابات الأول لأنه دي الحركة الشعبية خلوا القوى السياسية كله برا. لا الأحزاب الأخرى اللي شنو كله خلوا برا. سلفاكير مشى كون لجنة الانتخابات ب20 نفر كلهم حركة شعبية. آخر زول في اللجنة نمبر 20 هونربل دينتيل أيوين كور شير ليجل أفيرز كوميتي. بعدك ال20 فيهم
4 نفر ديل ادفايزرز بتاع الكوميتي. سو انت لما تاخذ ال 20 مع ادفايزرز، لجنه الانتخابات بتاعت لجنه صياغه الدستور بتاع 2011 فيه 24 نفر. بعد ما نازي مانغمت وناس دكتور لاماكول جاتوا وكده، بعد ذاك هم نازل زادوا سلفاكير طلع ديجري تاني، وزاد الناس دي ب زادوا مهم المفروض يكون وافق على 17، لكن تاني جاء زادوا وعمل كم 20، اللجنه كله عمل كم 50 نفر. اوكي، والكم 20 اللي جابهم ديل يعني احزاب السياسيه بتاعت القوى السياسيه اللي جابهم سلفاكير زادوا اين قصاتهم ناس نسبه زي الناس زيل من الاس بي ال ام. اذا الاس بي ال ام حسب الوات اي نو، لو جينا بعدين في حلقه لما نجي في الحلقه ده اللجنه كله تقريبا كم 40 نفر او 45 نفر من اللجنه دول كلهم الناس دي تابعين للحركه الشعبيه وكده. يعني دستور حركه شعبيه كحزب it got nothing to do with احزاب الاخرى ولا شعب بتاع جنوب السودان. and the good thing وكده داك دكتور لام اكول wrote an article you know he put everything كل حاجات الحصل ده كله تشت، والحركه الارتكل ده موجود في فشوده.org. لو مشيت فشوده.org بتلقى الارتكل بتاع الدكتور لاماكول also خدت الحاجات فصل ده. انا مره فاهم لما داير اعمل حلقه I have to go back وتيك النوتس، لانه باقي القرار الثاني اللي عملوه ما لقيته، لكن القرار اللي عمله دكتور لاماكول شرح فصل الحاجات ده exactly what happened وكده. اذا الكونستيتيوشن كله كان فيه حركه شعبيه، ما في مشكله. let's move forward now. هنا President Kiir he want to dealing اللي هي constitutional making process, census and housing data from constitution. 3 حاجات دي they want to dealing them. الناس دي وده نقطة مهم لكل الناس المشاهدين. أنا امبارح في حلقة بتاعت امبارح أنا سألت هنا، أنا قلت يا جماعة أنا قاعد أسأل دياتو بنود الناس ده اللي هم أجازوا يوم الجمعة التنويق ما ذكرهم في التحديل. في واحد كتب هنا في فيسبوك شول قال جنراليا وبيعرف البند اللي عملوه ده البنود اللي عملوه عشان يتم التعديل. ده كلام بتاع شول ده امبارح هنا. لأن I was asking اوكي انا كنت قاعد اسال بالضبط، لان اذا كان الكونستيتيوشن ميكينج بروسيس واذا كان السنسس واذا كان الهاوسنج داتا كلام ده كله في يوم 23 شهر 12 مجلس الوزراء اجاز الحاجات ده ودي ديلينج الحاجه ده. مش no what is supposed to happen they supposed to take it للبرلمان. no قبل البرلمان المفروض يمشي لارجمك، ولا كيف يمشي لارجمك قبل ما يمشي برلمان. المفروض البتاع ده تتجاز اول حاجه في من قبل الارجمك. طيب تراس رئيس الجمهوريه سلفاكير ما يردد اجتماع اللي انا قلت هسه، وخلال الاجتماع يوم 23 اغر المجلس الوزراء وكده طبعا لاحظ ملاحظه مهم جدا. التحليلات دي كلها هسه ما فيها ممثل بتاع الاس بي ال ام اي او بقياده بتاع الدكتور رياض مشار، معناه التعديلات دي غير شرعيه. عشان كده هسه ارجمك they are the one fighting the war on behalf of ناس كريتو on behalf of the SPLM IO. هسه وهنجي لحاجه الحرب الداير في جوبا الان الحرب between the ارجمك و SPLM IG بتاع بريزيدنت سلفاكير. بعد ده غنينا نشوف منو يربح $1,000,000 من الفرندل because IO ويت is in bush. دكتور رياض مشار is in jail. كريتو is in كندا ولا استراليا. ديفيد بيل في خرطوم ولا في مصر. so سليمان دندرة معنا فينا في كندا. إذن who is fighting the war كلهم نازل طردهم. معناه القاعد يشاكل هسه ده SPL ده أرجمك they are fighting the war constitutional war مع SPLM IG في جوبا الآن، وهنجي في الحاجة ده بتفصيل بعد شوية. طيب أنا زي ما ذكرت أبرز هذه التعديلات أول حاجة المتعلقة باتفاق السلام المنشطة فصل عملية صياغة الدستور. قالوا الدستور ده نخليه زاد نينا ما محتاجين له، نينا زادنا نرجع للدستور بتاع الدكتاتورية، دستور بتاع الشمولية بتاع سلفاكير بتاع SPLM، دستور بتاع 2011 الليلة ده خط جنوب السودان وخط سلفاكير يبقى دكتاتور. غيارات بتاع SPLM أنا قاعد أقول الكلام ده كل مرة كويس إنه غيارات بتاع SPLM هم
مش عملوا بالجهل منهم، لا، لانهم اس بي ال ام ما كان عندهم رغبه بتاع تحول ديمقراطي في الجنوب، ولا كان عندهم رغبه من مشاركه ديمقراطيه قاعده في جنوب السودان. عشان كده اي حاجه في الجنوب عملوا بالمقاصد بتاع اس بي ال ام. وشادوا سولي بيتر عبد الرحمن سولي لما من قبضوا عبد الرحمن سولي ودخلوا لك سجن ويتهموا لك بالتمرد، انه سوزي داري يعمل له جبهه بتاع التمرد في غرب الاستوائيه، مناطق بتاع ناسو تشاندل. قالوا سوزي ده انه حركه بتاع تمرد، ده السبب دخلوا به بيتر عبد الرحمن سولي في سجن في 2011. هنيجي نتكلم في كلامنا في حلقه هتيجي بالمناسبه. ليه؟ لانه شوف، لما اختلف الغيارات بتاع اس بي ال ام، اختلف الغيارات بتاع اس بي ال ام، ده الهيتا السلفاكير بعد ذاك استغل الحاجه ده، لانه بعد ذاك جهز نفسه للحرب. عشان كده لما الكوادر مره فاتت ده اعمل حلقه، لما الكوادر بتاع اس بي ال ام في كلاب هاوس بيقولوا في انقلاب، سلفاكير يا خطط لانقلاب. لانه لما حل برلمان، حل مجلس الوزراء، حل الدكتور ياق مشار، وحل فاقانا موم، وخداوا تاريخام الجبريه شهر 10 يوم كم، انا عندي تاريخ ده، طوال سلفاكير طلع ديجري عفو عام للميليشيات اللي كانوا في السودان كلهم، وعمل عفو عام لبيتر عبد الرحمن سولي طلعوه من السجن. ولاحقا والناس دكتور لامكول، لان دكتور لامزر كان متهم انه ياو قاعد يعمل حركات المسلحه في الشمال بتاع النيل. عفا دكتور لامكول، عفا ناس ميليشيات بيبقى فيه ناس اونلاين وما عارف شو اللي بتاع الميليشيات بتاع بنتيو ديل. وكمان في وقت الميليشيات ديل دي سيت وطلعوا ستيتمنت قالوا وي ويلكم الستيب بتاع بريزيدنت سلفاكير. وبعد ذاك وطمن انه ميليشيات ديل كله لامكول بعد ذاك جا راجل لجوبا، وباقي الناس ديل مشوا في السجن وكده. it is okay with president سلفا كير بعد خلاص، لانه خلاص واسن وور، ورجع الميليشيات ديل في اتجاه بتاعه. we'll talk about حاجه ده، لانه ده ريكورد انا اكشولي، بس انا ما لقيت زمن علنته المره اللي فاتت، وبعد ذاك الحلقه الثانيه مشت كويس. اذا فصل عمليه صياغه دستور واحد، والتهديد السكاني اثنين، والبيانات الاسكان كويس. يفصل الحاجات دي ليه؟ عشان هو يمشي ويعمل انتخابات. في كلمه بتاعت في مؤتمر الصحفي عملوا بروفيسور ابانديغو يوم الجمعه، ستيتمنت ده موجود في رياض التمازي. لو انت رجع للستيتمنت لبروفيسور ابانديغو اللي اتكلم فوقه انه ما في تمويل، بروفيسور ابانديغو هو ذكر انه في 3 حاجات ما اتقسم موضوع بتاع انتخابات. ذكر شنو؟ ذكر انه there unresolved tension around constituency boundaries especially in areas like، في مشكله في الكونستيتوينسي بتاعت المناطق دي كويس. واحد عندك تويتش في مشكله فوقه، نمر 2 عندك نوزن بارغازال في مشكله فوقه، نمر 3 عندك ميام في مشكله فوقه، نمر 4 عندك كافا كانجي ده مشكله فوقه. وفي كلام بتاع البروفيسور انه كلام ده محتاج للاتفاق سياسي بين الاطراف بتاع الاتفاقيه او احزاب السياسيه في جنوب السودان. اوكي طيب ناو سيبوا الحاجه. طبعا بالنسبه لناس الفاكير وتنويك they don't worry about الحاجات خالص، هم ما حاجه ده ما قاعد يهمهم. مش اذن المسار الدستوري مرتبط بالمرحله الانتقاليه في جنوب السودان. اذا لما ناس الفاكير يقوم يلغي الصياغه بتاع الدستور ويعمل ديلينج بالصياغه بتاع الدستور، معناه ده بتيه لحكومه او بتيه للسلفاكير انه هو يرجع ويعتمد على الدستور الانتقالي لعام 2011 بصياغته المعدله. لكن في حاجه في ماده انا ما اعرف لو ده كان الماده اللي جنراليين قالوا ولا لا. في كلام القبيل اللي قالوا امبارح لما انا سالت السؤال هنا، I don't know what Cameroonian said but لما تمسك الحاجات دي، وانا داير الناس تلاحظ معايا، انا ماشي اوريكم البنود الموجود الناس دي عملوا شنو. first of all في اتفاقيه بتاعت RRCs عندك ارتكل ايزول اكتب تحت write it down and go and verify it with the agreement. عندك ارتكل 1.2.5 in 2018 peace agreement. first of all ده من المهام بتاع الحكومه كلها، اشارت oversees and ensure the permanent constitution making process is successfully carried out and completed before the end of the transitional period. ده واحد، ده article 1. معناه قبل نهاية بتاعت فترة انتقالية according to 2018 peace agreement لازم constitution making process
لازم ينتهي بنجاح. ده واحد. سلفاكير خلال 7 سنة ونحن ماشيين ل8 سنة هسه تعمد بريزيدنت سلفاكير ما يردد وانه ما يتم سياق الدستور دائم في جنوب السودان. وده اننا طوالي بنكرر تجربه بتاعت السودان. واحده من الاشكاليات بتاعت السودان دخل السودان في الحرب جنوب السودان ليله القياده بتاعت سلفاكير قاعد يعيد نفس النمط، نفس الدي ان اي بتاع الدوله السودانيه، واعاده انتاج الفشل ده الليله يا حاصل في جنوب السودان today. Because one of the problem بتاعت السودان من 56 ده قضيه بتاع دستور دائم للدوله بتاعت السودان. عدم وجود دستور دائم للسودان يا انتوا براكم شايفين النهايه بتاع السودان ده ماشي كيف. وجنوب السودان لو اننا ما تعلمنا من الخطا بتاع السودان وعملنا دستور دائم، وانتوا ديل المطبلاتيه بتاع سلفاكير ديل انتوا ديل هتدفعوا الثمن نفس الثمن الان السودان قاعد تدفعه. بالنسبه لنا what we care about, what do we lost. هسه ين ما سيدا هسه لو قلت لا ين you care about بلد ده عنده شنو مثلا what does ين have. somebody قاعد في غابات بتاع جنوب السودان got nothing. مش انا سكيت ودومرك وين انا شنو اللي بيخسروا ده اللي انتوا سرقتوا البلد ونهبتوا، لكن انتوا شويه شلتوا قروش ده وديتوا يوغندا وديتوا كينيا. انا اجي وراكم والله بنجي وراكم والله. كان انت متة البيوت اللي اشتروا كلهم اشتروا بمال بتاع الشعب بتاع جنوب السودان والكام افتيو. اوكي سو نمشي في ارتكل 2. ارتكل ده الارتكل الناس تنويق اللي قالوا يوم الجمعه قال ارتكل ده جمدناه they have to delinquent الشان. وكما كلام ده عملوه يوم 23 شهر 12. ليه جايبينه تاني الناس اللي انا طاير لهم دايش لهم وكده. نمشي لارتكل 2. عندك ارتكل 1 2 14. الارتكل 2 1 2 14 قاعد يقول conduct a national population and housing census before the end of the transitional period. الارتكل ده قالوا no we need to لازم نعطل الارتكل ده عشان سلفاكير يقدر يعمل انتخابات ويمشي قدام. they have to delink this article from the agreement بتاع 2018 عشان in order for them to be able to proceed with the so-called election. already it's not going to happen. now في عندك article 1 2 13 اللي بيتكلم reconstitutes a competent and independent national election commission NEC to conduct free fair and credible election. شيلوا خطوا خط في كلمات دي كويس. to conduct for 1 free 2 fair and credible. بعدك بيجي كلمة election before the end of the transitional period and ensure that the outcome reflect the will of the electorate. Very good. Excellent. Now, so when you talk انت لما تتكلم عن انتخابات في جنوب السودان في المرحلة ده هسه لما نتكلم في الانتخابات نحن لازم نسأل نفسنا أنا دايرية تنوم الانتخابات. ما هسه حكومة ده قاعد يتكلم انتخابات. That is not the problem. The problem what kind of the agreement election you talking about. هنا قاعد نتكلم في انتخابات الجنوبين. قاعد نتكلم عن انتخابات بتاع المؤتمر الوطني بتاع عمر البشير، ولا قاعد نتكلم عن انتخابات حرة ونزيهة في جنوب السودان. طيب إذا أنا قاعد نتكلم عن انتخابات حرة ونزيهة في جنوب السودان ما هي شروط تلك الانتخابات؟ ما هي شروط الانتخابات ده؟ ناو أنا بسيبه لكم للناس اللي بيجي بعدين تناقش. إذن طيب ناو لو أنتوا لاحظتوا these two article اللي قدامكم ده بتاع 2018 peace agreement ديل الارتكل التنويك وبريزيدنت سلفاكير ومارتن ليل امورو ومايكل مكوي they want to delink them from the agreement in order to allow President Kiir to go ahead with the so-called election اللي قاعد يتكلم فوق ده. طيب أين تكمن العقبة التي يواجهها نظام سلفاكير؟ العقبة ده وين حاليا؟ كويس؟ العقبة الهسه رغم الناس دي هم عدلوا البنود ده. ما بنود ده الناس دي عدلوا يوم 23 شهر 12
ليه جتر الموضوع ده تاني هسه؟ لانه البنود ده عشان انت البنود ده تقدر تعدل الاتفاق، لانه البنود ده اتفاقيه، واتفاقيه دي عندها اطراف، وكمان من الاطراف عشان تجيز التعديلات ده، حتى لو ناس دكتور ياك مشار كان برا سجن، ودكتور ياك مشار كان موجود، وناس لاماكول كلهم موجودين، ووافقوا انه لازم البتاع تتشال لارجمك لايك مره الفاتت. اي تمديد لازم التمديد، وكمان في التمديد الدول الثانيه ده اللي الشهود قاعدين يصوتوا they vote، ناس ترويكا، ناس الدول ده يقات all of them they vote في الحاجه دي، مش كده؟ لكن بعد ما تعديلات ده حصل، لانه التعديلات دي اصل خارج اتفاقيه بتاع 2018. كيف؟ قبل ما امشي قدام خلينا نجيب الستيتمنت بتاعت ار جي معكم امبارح. let me bring it up here. يب ار جي معك خلينا نخطه هنا. انا بحتاج له. انتوا شايفين الستيتمنت مش؟ الناس اللي قاعدين في فيسبوك ويوتيوب، انتوا شايفين الستيتمنت يا ده؟ ده زي وضوء الشمس. انا ما محتاج نشر الايزول اللي هي بريس ريليز، انا زاد كيدور قاعد اقراه هنا. الستيتمنت ده الناس طلعوا امبارح يوم 20 بعد ما الرئيس بتاع ارجمك مشى للبرلمان وعمل لهم ابديت وراهم امبارح البرلماني قاعدين في جوبا ديل الزول ده وراهم انه يا جماعه اي تعديلات اللي انتوا بتتكلموا فوقه في اتفاقيه بتاع 2018 ده ما بتتم، لانه الاتفاقيه دي وضعت شروط. عشان كده الليله ده ما this guy اتنويك وكان لازم يطلع. ليه؟ لانه they control the media. They can say whatever they want to say. Okay? They want to say, they can say it. لكن بكل البساطة زي ما امبارح ويا ستيتمنت قاعد قدامي هنا يا amendment procedure اللي هي ارجمك present quarterly report to the RTNLA clarifies amendment procedures for the RRCs and TCRSS اللي هي الدستور بتاع جنوب السودان الانتقالي 2011 as amended. ارجمك لازم يمشي لهم الوهم اللي قاعدين في البرلمان ديل ويوروم انه انتوا ديل هوي ما تتغشوا. كلام لا تنويك وسلفاكير بكذب عليكم ده اي تعديل يا ده بيان قدامكم. انتوا دايرين يدور اعمل لكم البيان ده لا مكتوب يا ده امضاء بتاع الشعار بتاع ارجمك قاعد قدامكم. ده لا عنده علاقه بايدو ده تشيك ولا عنده علاقه باوبوزيشن. ده ارجمك ذاته ما كان يمشي يوري الناس الوهم ده يقول له اسمع هوي اللي انتوا بتعملوا ده كلام ده غلط. انا ايضا قدام سلفاكير بكون في خيار واحد. لو سلفاكير داير يعمل شام الكشن انتخابات وهميه وسلفا يجي يفوز قدام سلفاكير وان اوبشن اونلي، يقول يا ارجمك لملم افشك ويلا الى بلدك. ولا كيف يا جو دومينيك؟ ده خيار، في خيار غير كده؟ لو في خيار غير كده تعال قولوا لي بعدين خيار شنو؟ الستيتمنت يا قدامكم واضح. The statement it is very clear. One ايضا لانه ارجمك مش اللي قدام برلمان قال لهم شوفوا انتوا ازاي انتوا لانه الناس ارجمك الزول يكونفينس انه جنوبين البرلمان القاعد ده فيه كميه من الكرور ما قاعد يقولوا ذاته. في جزء منهم زول ما بيعرفوا انجليزي، في جزء منهم بقى بيعرفوا عربي يتكلم بالروطانات بتاعتهم كده، لكن قاعدين كده ده الواقع. فمش وراهم قالوا اسمع هوي الناس قاعدين يفهموا من الناس البرلمانيين، لانه في ناس فعلا زملاء فاهمين داخل البرلمان. مش وراهم قال شوف يا جنوبين فوضتكم ده والكراس ده ما شغال. اي تهديل عنده بروسيديا. اوكي عنده بروسيديا بتاعه شنو؟ حسب الكلام بتاع الورقه ده. اول حاجه هو قال هنا شنو؟ let me quote الكلام ده. قال the reconstituted joint monitoring and evaluation commission RGMAC today ده بيان طبعا طلعوا بعد لانه لازم يطلعوا بيان، ده تحدي. now RGMAC لازم يطلع بيان للانترناشونال كوميونتي، للبيبل of South Sudan and to the SPLM-IO to know and to the opposition. اوكي بعد ما مشوا لانه يعرفوا انه ناس تنويك والسلفاكير شغالين ركوب راس ساكت رجاله بس. Today 20th April 2026 presented its quarterly report to the reconstituted Transitional National Legislative Assembly RTNLA of South Sudan. Quarterly report
covering the period from 1 October to 31st December 2025 was presented in accordance with Article 7.9 of the RRCs, which mandates the RGMAC to report quarterly to RTNLA and provide details update on the status of implementation of the agreement. Okay? In his address to the members of the Legislative Assembly, Ambassador Major General George Winio, RGMAC interim chairman, also clarify kalam da le lanu irif inu fidar washa hasil dakhil the so called barlaman bita 850 nafar del barlaman bita konyo you have to clarify to them. First of all, clarify on the legal شوف كلمة legal ده طبعا كلمة ده في ناس كثير ما متعودة لهم في النظام بتاع السلفة. طبعا كلمة legal ده كانت تقول تقاسى لقود السلفة كده بقول لك انغو كنا illegal كنا انغو كنا يا سلفة كنا illegal يعني انت ما تركب راس وتركب لنا تقول داير تعمل ساكر والله اتنوك والله اننا دايرين نعمل تعديلات. No, will not work out like that. Okay, there is a legal procedure you have to follow. Okay, now on the legal procedure governing mandates to the Revitalized Agreement on the resolution of the conflict in the Republic of South Sudan (RRCs), okay, and the transitional constitution of the Republic of South Sudan TCRSS 2011 as amended during the transition period. خلينا نكمل الورقه ده بعدين continue لانه في حاجه ده لازم نشرحها للشعب بتاع جنوب السودان عشان ما يغشوكم كالمدينه في انتخابات والجوط الحاصل ده. اوكي ناو الزول ده امباسادور عمل كلاريفيكيشن عشان كده هم طلعوا بيان عشان لازم كل زول في الجنوب يعرف البوزيشن بتاعهم ده. under youth clarification under article 8.4 of the RARCs, the Revitalized Agreement may be amended, what I said earlier, may be amended by the parties, provided that the least two-thirds of the members of the Council of Ministers of Revitalized Transitional Government of National Unity approve the amendment. two-thirds ده لما اجازوا الكلام ده والضوئيه بتاعت الحركه الشعبيه كلها الوزراء بتاع الحركه الشعبيه كلهم ما موجودين في الاجتماع ده بتاع رياض مشار. معناه وات ايفر حسب الكلام بتاع ارجمك يا سلفاكير مياردي ويا اتن ومايكل مكوي ومارتن ليولو مورو اي تعديلات اي وات ايفر يو جايز عملتوا يوم 23 ارجمك قاعد يقول لاسفلم اي جي باللغه واشرب مويته. ده كلامه ده ما كلامنا كيدوت ما ده ستيتمنت واضح قال لك اسمع whatever you guys did لانه وقت داخل البرلمان ده زاد المجلس الوزراء كان ما شغال مجلس زي عنده سنه كامل ما قاعد يتم من اشتغال بتاع رياض مشار. اوكي ما كان شغال. سو انت عندك هنا قدامك شروط انك انت لازم تعمل الحاجه ده. لو انت ما عملت الحاجه ده انت اي حاجه انت عملته ده بلو واشرب مويته. ده نقطه. طيب let's continue. at least two-thirds و2/3 ده عشان تجيبوا من 40 وزير ديل ولا كم ديل that is not easy. مش انا لو سالتكم ناس ديل هل اجازوا التعديلات دي ده 2/3 بتاع مجلس الوزراء ده agreement. let's continue. on thereafter can such an amendment be ratified by the transitional national legislature in accordance with the constitutional amendment procedure set out in the TCRSS 2011 as amended. While Article 8.4 of the RRCs provides for the amendment of both agreement and the TCRS اللي هو دستور جنوب السودان during the transitional period, such amendment must be properly initiated in accordance with Article 1.9.4 of the agreement. Now, بعدك هو مشى وشرح للناس ديل
اعضاء بتاع البرلمان. Now let me go back to my presentation. كده يا جنوبين، هنا في كلامي ده هسه بقى لكم واضح exactly. كده نمشي للنقطة الثانية عشان الناس اللي في فيسبوك تقروا ما قرأ الستيتمنت، يعني أنا اديتكم الباي 2 عشان تقروا الكلام ده. إذن الاتفاقية وضعت آليات واضحة للتعديل بتاعت الاتفاقية، مش كده؟ معناه أي محاولة من نظام بتاع سلفاكير لتغيير بنود هذه الاتفاقية خارج هذه الآلية اللي قريناها قبل شوية بتكون محل بتاع جدل ومحل بتاع خلاف سياسي وخلاف قانوني. سوري، لأنه الأجريمنت بقى مستودة قانونية. أوكي؟ أجريمنت ده مستودة قانونية. أنت ما تقدر تعمل فوق أي حاجة إذا كان الطرف الثاني ده ما وافق فيه. وهنا عشان كده انتقل الصراع من كونه خلافا بين الحركة الشعبية في المعارضة والحركة الشعبية في الحكومة إلى مستوى أعمق وأبعد من كده، يتمثل في أعمق، يتمثل في تعويل الصراع في تفسير الدستور والآلية تنفيذ الاتفاقية بين أرجمك أو جهة رقابية المشرف على التنفيذ بتاع الاتفاقية أرجمك و SPLM IG. أصلا ناس SPLM IO ديل they are sleeping. ما خلاص الكلام ده هسه ناس IO ما إنهم واضحين دقوم رئيس بتاعهم قاعد يحكموا في جوبا. Now they are looking أرجمك والإيجاد والأفريكان يونيون what are they going to do. هل سلفاكير عنده قوة الممكن ينهي اتفاقية بكون كويس؟ اللي هو مثلا ممكن يطرد أرجمك، لأنه هسه كلام المبارح قالوا في البرلمان ما في خيار قدام سلفاكير ميار واتنيوك إلا يقولوا لأرجمك لم لما فشكم وأطلعوا في جنوب السودان. وكده لو في كلام غير كده تعالوا بعدين نقولوا لي هنا. وكلام ده واضح في خطاب بتاعت أرجمك قدام برلمان مبارح وفي الستيتمنت اللي هم طلعوا أنا هسه قدامكم فوق ده هسه. وهنا بيصبح السؤال ليس من ينتصر على من، نو، بين النظام أو جهة الرقابية اللي هي أرجمك، بل ما إذا كان يمكن أصلا الحفاظ على توازن بين متطلبات السلطة التنفيذية من جهة واشتراطات الاتفاقية وآليات الرقابة من جهة. هسه ده اللي بيقى هسه هنا هسه. هل ممكن يحصل عملية بتاع توازن؟ ولا هل سلفا وتنويق يركبوا راس يقولوا لأرجمك يطردوا أرجمك في من جنوب السودان؟ ده أنا بخلي لكم للتعليل. إذن فالمعركة في جوهر بتاعتها ليست معركة أشخاص بقدر ما هي صراع حول مرجعية هل هي مرجعية القرار السياسي السريع أما مرجعية النص التعاقدي والالتزام بالإجراءات المتفق عليها في الاتفاقية. ده هو المشكلة هسه الفيو جدل بين ال SPLM IG و SPLM IO. وبهذا المعنى فإن ما يجري لا يحدد فقط من يربح في اللحظة الراهنة، نو، بل يحدد أيضا شكل الدولة نفسها في المرحلة المقبلة. شكل الدولة القاعد يحصل ده كله يا جنوبين بيحدد شكل الدولة. هل سلفا ده يركب الراس ويجيز الحاجات دي من دون موافقة بتاعت أرجمك؟ طيب إذا أرجمك عمل الحكومة مشى قدام وعملوا تعديلات وما اشتغلت بأرجمك، الوضعية بتاعت أرجمك هيكون شنو؟ هل هيكونوا قاعدين في جنوب السودان ولا يلملموا أفشهم وهم بقادروا الدولة بتاعت جنوب السودان؟ عشان كده أنا قلت القاعد يدوس ده مش بس من سيربح $1,000,000، لا، ده بيحدد شكل الدولة نفسها في المرحلة المقبلة، المرحلة هنا فوق ناسا. وما إذا كانت ستدار بمنطق التوافق المؤسسي إنه لازم أسبيا لما يجي يوافق مؤسسيا مع أرجمك، أو بمنطق الغلبة السياسية وأسبيا لما يجي هيركب راس. كويس؟ قبل الناس قاعد يتكلم إنه أنت لو شفتوا شيء في أرجمك الورقة قاعد قدامكم ده أشار لأرتكل 1
1.9.4 الارتكل ده قاعد يقول شنو؟ بتاع اتفاقيه initiate changes. قاعد يقول the following powers, functions and responsibilities may be initiated by either the president, 1, the vice president, 2, or any of the vice presidents, and shall require the agreement of the others. the article 1.9.4 في agreement. يعني شنو؟ يعني يا جماعة بكل البساطة يا شعب بتاع جنوب السودان، لو سلفاكير مثلا initiated changes في agreement لازم دكتور رياك مشار يوافق عليه، ولازم نياندين يوافق، حسين عبد الباقي و the other one نياندين حسين عبد الباقي وانيغا، مش كده؟ يس. الناس ديل لازم يوافقوا على التعديلات المقترحة ده قبل، يعني this stage did not reach level بتاعت Council of Ministers and also the Transitional Assembly. ما وصل هناك. Any changes to the agreement of 2018, president or first vice president or vice presidents, they want to initiate any changes, first the others should agree on it first. The article في agreement. The article إذن لو even سلفاكير نفسه يعني دير يعطل الاتفاقية، يعني زي عندنا باللغة بكلام، يعني كلام سلفاكير دعالوني اتفاقية لوني اتفاقية يعني مثلا تاني another way جدارة مثلا لو انت قتلت جدارة خلاص ودير تطبق الجدارة لازم تطلع whatever it has لازم تطلع الريش ده برا، مش كده؟ لازم تطلعهم برا. ده كده. عشان كده قلت انه اذا كان سلفاكير دعالوني اتفاقية دير يملصوا لك بقول لك عريان مرة واحد، either لو سلفاكير even himself if the SPLM-IG they decided انه they want to get rid of this article، ما سنازل بيقوا اي article في ارسس ده في ما شغال ده، والله يعني هنا هسمع هاي يا اخي هنا ما عندنا فرصه، مش article ده زار let's take it out. This guy are real idiots. والله this guy they are the real idiots. كلمه idiot ده والله بينطبق فيهم كده، يعني بكل بساطه قال اسمع والله اسمع الارتكل ده اسمع قاعد يعمل لنا ارجله. طيب يلا سلفاكير بسال واحد من الناس زين، طيب يا طيب يا جماعه نعمل شنو؟ بس كل من مايكل موكو بركوب راس اسمع يا اخي نعطل الحاجه ده زاد let remove it. عشان ما يعطلنا زاده let remove the that article ونشيل البرلمان ونجيزه let one thing. This is what this guy is doing because this thing does not make sense to the people of South Sudan الجنوبين. كلام اللي بيعملوه فوق ده جنب بتاع الروضه ما بيعمل الحاجه ده، يا الروضه they cannot do this craziness ده ما بيعمل الحاجه ده. This is the real madness and stupidity to highest it level itself because this is article and agreement. يعني article ده ما ماشي معك الاسماء والله لانه article ده ماسكم. Any changes which could be initiated by President Salva Kiir Mayardit, this article, this change, it should be presented to first Vice President Dr. Riek Machar Dargon who قاعد يبعد في السجن نايم هناك مرتاح. هسه أنا متأكد دكتور رياك مشار لو قاعد اسمع لايف فيديو ده بكون مكلف كراوه كده قارنيا درجون ونايم كده مرتاح يا كريتو زي ما تكون تجيد من الشغل تعبان يا دومينيك لما كنا في جوبا داك تقول له مرة اسمع كان يجيبوا لنا السرير خطولي في ظل هناك برا هناك وترقد كراغه تاني تكلف كراغه تاني تكون نايم كده بس تاخذ لك كده ارتياح. انا متاكد دكتور رياك مشار هسه بيكون كده راقد على ظهره ومكلف كراو والله لازم قد يادرغو هسه بيكون قاعد هسه في جوبا ده مكلف كراو ويا بياكل في تسالي لانه جوبا ده في تسالي عندنا هنا برضه فيه تجيب تسالي تاك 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 ولا باب كورن يعني تاكل باب كورن and you listen to Edward وبعدك we take it from there كويس لانه this thing and now see how they're going to do it. My agreement is stated if President Salva Kiir he want to initiate it
initiate any changes, Dr. Riek Machar and the other vice president, they should agree on that. If Riek Machar, you want to initiate any changes in the agreement, President Salva Kiir and the rest, they have to agree on that. لكن لأنه, and what is the problem? Salva Kiir هو عايش في حالة بتاعة الدكتاتورية وشمولية. ده الوضع البريزيدنت سلفا كير هو عايش فوقه. فهو بشوف يا أخي أي حاجة كده ما أنا I'm the God زي ما قال تنويك. He's the same guy. He stated that قال والله President Kiir is the God of South Sudan. Okay. Now God of South Sudan, there is other God of South Sudan called Dr. Riek Machar. We have two God of South Sudan right now. ولا كيف الجنوبيين؟ هيقولوا لي بشوي يدور بيك كافر. أنا ما كفرت. أتنويك لما قال لكم كلام ده لقيته ما كفرته. We have two God in South Sudan right now. You agree or disagree, it's up to you. أنا ما أدري منك permission. I don't come here to get any permission from anyone. I don't. You know, I speak my mind and I tell you guys the truth. Either you accept it or you go and hang yourself. That is not my problem. It is your own challenge. It is not my مشكلة. ده مشكلتك أنت. So now, كويس, either Riek Kiir accept it or they don't accept it. واتنوك, they will not go anywhere. They will not be able to do anything. Why? Because this 2018 peace agreement, it is very clear. يعني شنو؟ يعني يا تنوك وسلفا كير ومايكل مكوي سيك معلق فيكم لهذه النهاية. ده ما شتيمة. سيك معلق فيكم والله ما تجروا منه. والله كده زي عبل المشنقة. والله مش تقول رياض ده كتير في السجن. قرنيا دور كنا سناي متفق قاعد يتكلم نيابة عنه. ما ده agreement. وإلا تشيلوا عديل كده. ناس الأي جدال قدامهم خيار واحد بس. يبقوا رجال عديل. يبقوا رجال ويقولوا نحن اتفاقية بتاع 2018 agreement is done. أنينا فرتقناه خلاص. اسمعوا كلامي ده كويس. خليكم من الجوط التنويق بيجي جبال والله أنينا ماشيين انتخابات we initiated changes rubbish and nonsense. نازل قدامهم خيار واحد بس. وده تشالنج أنا بتحداهم ما بقدروا الحاجة دي. هسه قدامهم خيار واحد بس ما يلفوا يدوروا يجي للجنوبيين والله أنينا ماشيين انتخابات وكذبوا كلام فارغ. نازل قدامهم خيار واحد بس one option only. Salva Kiir يقول this the so-called 2018 agreement is done. Is null and void. خلاص ما في تاني حاجة اسمه 2018 agreement. وانتي يا ناس أرجمك لملي موافقكم بكرة you guys have 27 for this 72 hours to leave South Sudan. يقول للناس أرجمك زي ولقات خلاص يا داك الدكتور ما عارف جاي من وين ولا رئيسه ambassador يشيل قفشه وبعدها يتخارج في جنوب السودان. ده خيار اللي قدامهم. ده الحالة الوحيدة الناس زي اللي هتطلع من رياق مشار. لكن غير كده مش تقولوا لي رياق مشار في السجن. رياق مشار في السجن. رياق مشار في بيته. رياق مشار في تيد مويا. قد يادرقون في البحر. راقد في بيته مكلف كراو. دكتور رياق مشار ده قاعد في رقبتكم كده ده. ما تقدر تجروا منه كله. سيك كده معلق فيكم كده بس والله رياق مشار ده قاعد لكم زي قص. تخش أصدق والله يا أخي رياق مشار ده مطلتين. تمشي حمام والله رياق مشار. ليه؟ لأنه رياق مشار ما شخص هو agreement. رياق مشار in this agreement you will not be able to do anything if you still committed to the 2018 peace agreement. Unless you have to change your political statement. Completely get rid of the so-called agreement of 2018. Don't refer to it. And make it public to the international community, to the region, and to the people of South Sudan. The official in في كوميدو خيار غير كده يجي يقول لكن غير كده agreement is clear. Now let's continue. Article 4.194.1. The same article Zato. Initiation of constitutional amendment except as provided for in chapter 1, article 117.1 for this agreement. I'm sure good article da. Very straightforward. And this is what was quoted yesterday with the chairman of RGMAC. I know some of you will not disregard what I'm saying. Lakini asma kalamide kwes. Musha tanyuek deji kaziba alekum igulna za elamul media. What we are saying here, it is constitution. This is what the
correct information, we are giving it to the people of South Sudan. These people will not be able to do anything. ما بيقدروا. أنا سدير أقول لكم سلفاكير ده SPLM ما يجي قدامهم خيار واحد بس ما عندهم two option, one option only. They get rid of the agreement. You do RGMAC 72 hours to leave South Sudan. That means you are not committed to the agreement. خلاص, you can do whatever. لكن دكتور رياض مشار لسه first vice president وقاعد في بيت بتاعه في السجن ده first vice president. You guys like it or don't like it, even the supporters بتاع الرجيم في social media في كلاب هاوس. انتوا دايرين الحاجة ده ما دايرين الحاجة ده. والله الزعلان منكم. انت امشي اشنق نفسك اشرب مويه بتاع خور ولا اشيل لك صبغه واقتل نفسك. رياض مشار ده سيك معلق في راسكم قاعد في محله ده. نائب الاول لرئيس الجمهوريه كان في سجن ولا كان في السماء ولا كان تحت البحر. اي زول عندك حاله نفسيه بيجيك كده هلا لما تسمع اسم دكتور رياض مشار ما عندك اوبشن كله ما عندك خيار كله. رياض مشار ده قاعد في ظهركم كده بس سيك معلق فيكم اجريمنت. يا اما تنفذوا مع رياض اجريمنت ده يا اما تلغوا اجريمنت. ما في خيار ثالث. just only two option. only just two. ما في ثالث ذاته. بعدين ما والله عندنا I want to change this article. rubbish. article there is procedure to change it. كلام بتاع مخ بتاع بقر ناس ما متعلمين جواب باي. يجي زول دار تكذب على الجنوبيين تقول الجنوبيين جهله لدرجه زي ده. no نحن متعلمين كشعب بتاع جنوب السودان. so لما يجي زول يكذب على الجنوبيين والله you want to change article. how you going to change it? you جنوبيين go and read the agreement. اتفاقية قاعدة هناك go and read the agreement. agreement is clear. ده ما عنده. انا ما زول بتاع ايو but I'm reading the agreement. يجي يقول له والله يدو ده is support. yes for supporting ايو 100%. I'm supporting ايو. ده حاجة انا ما داير ادوس زارو لايزول. because this voice that people Poland represent opposition. IO, they are fighting for the people of South Sudan. They are fighting for Edward the Check himself. What are you guys talking about? IO, أنا سأوضو بتاعت IO? No. أنا سأوضو بتاعت ناس? No. IO وناس they representing us. الليلة ده لو IO خش ناس الناس خش جوبا أنا من الناس اللي بركب طيارة بمشي جوبا. اللي بخلينا أمشي جوبا شنو؟ إلا الناس يكونوا ديكتاتوريين الشموليين. And we're going to fight them. مش؟ إلا بيكوش الشموليين ديكتاتوري لكن أيوة الليلة الناس الليلة ده لو مسكوا جوبا ده سكن ده أنا نمشي في دسم كان ما مشيت بالطيارة بتاع جنرال توماس والنازيين أنا نمشي للطيارة نمشي بعد 10 يوم فخلاص we are safe. أنا ماشيين نتفل نمشي نتفل في جيواندا وطوال الناس على توماس يا توماس جيواندا أنت ماشي نقلب شنو؟ ده يسمي شنو؟ يقول لك اسمع جيواندا أنا ما أقدر نسمع وزاد لأنه ده اسم مرتبط بفساد وبخراب وقبلية نسميه whatever and I don't know I don't want to give names but they will give names. then that degree number one الرئيس اللي هيجي اسمع I will change it we don't want J1 ولا يرجع ولا اسمه الأول جوبا 1 ولا whatever. مش كده؟ ولا كيف الجنوبين عشان كده هنا أي حاجة to do with anybody fighting for the right of people of South Sudan we support him 100%. 100% because me myself I'm convinced whatever SPLM IO doing now in South Sudan, it is for the cause of all the people of South Sudan, including Edward Check. Including Edward Check. أنا لا نمشي جوبا يا كي ولا كيف يا جو؟ لا نمشي جوبا نمشي طرف البحر برضو ولا كيف يا CPI؟ ولا ما يزول يقول لنا يا إدوارد كده تعال جوبا ولا يا CPI تعال جوبا. ولا يا Odysseus تعال جوبا. Odysseus ده مولود في جوبا. What you don't know? The guy who was born in Juba and you telling him come to your motherland. ده كلام زار ما زول crazy مجنون. لكن he will not be able ليه؟ لأنه في كيل قاعد في جوبا هناك. مش كده؟ So الليلة لو opposition took over ونحن نركب الطيارة نحن دارين شنو؟ Do you want power? No. We want peace and happiness. We're going to enjoy نحن ماشيين نرجع طرف البحر مجرد ما نزلنا جوبا الليلة ده the same night and then machine Malta disco celebration. ولا كيف؟ My dad is not a joke. Let us be serious here, you know. Okay? والباقين ديل طوالي ناس العاجي ديل هيمشي المرر طوالي the other way. هيمشوا غابات بتاع الاستواء هنا. They're going to fight with ناس إدوارد الشيك. وكده. Otherwise they respect themselves ونقول له you guys are citizens. الحرامي فيكم انتوا أننا ندخلوا سجن. لكن anybody you did not do anything you are fine you are okay. Now, let's continue.
Article, in addition to that, Article 1.9.4.2 stated that initiation of legislation أي تهديلات عشان كده بتاع agreement is clear واضح. أي زول you want to initiate any changes then ناس الخمسة ديل الخمسة ولا كم النواب بتاع رئيس كم حسين عبد الباقي وانيجا نياندينغرم طبعا دينغاي 4 و6 مش so ديل الناس they can initiate any change في agreement including the president and the first vice president. Now, Article 1.9.4.3, initiation of institutional reforms. And this is what Dr. Riek Machar was talking about it always, initiate الحاجة. إذن نصوص اتفاق السلام المنشطة وآلية تعديلها بين وضوح وخلاف سياسي واضحة. كويس؟ النصوص بتاع الاتفاقية واضحة ولا تتأمل أي لبس، ما بتحمل أي لبس خالص، ولا كلام الناس تنويك ومايكل مكوي ومارتن ليلو موروديل they are doing to the people of South Sudan. كويس؟ يتحدث بكل صراحة الآلية والإجراءات التي يجب إتباعها عند أي تعديل بما يضمن أن يتم ذلك وفق التوافق بين الأطراف المتوقعة والضمن الأطر المتفق عليها في الاتفاقية. Now, النقطة الثانية شنو؟ أنا قربتها. You guys should not worry. I need to finish this. نشغلوا كلام بتاع تنويك. أنا أجي لكلام بتاع تنويك مثلا. ده conclusion بتاع التحليل بتاعي بس don't worry. عشان عملنا 1 hour. Okay, that is good. Still I have some time. في Article 8.4 any changes لما لو في تعديلات حصل بيصل شنو؟ الاتفاقية بقى خلاها مفتوحة. اتفاقية برضو خطاوة. Let me read a quotation. I'll read a quotation of Article 8.4 في اتفاقية المناشدة ل 2018. This revitalized agreement may be amended by the parties with at least 2/3 of members of the Council of Ministers of the RT Gono and at least 2/3 of the voting members of Revitalized join. شوف the same thing 2/3. يعني سلفاكير ده أنا ما أعرف الناس دي قاعدة تفكر كيف داري يعدوا الحاجة ده كيف إلا بس يعني فرفرة بتاع المسبوع بأكتر. Monitoring and Evaluation Commission consenting to the amendment following by ratification by the Transitional National Legislature according to the constitutional amendment procedure set out in the SRSS 2011 as amended. ده بيتكلم عن التعديل. النقطة الثانية في quoting the constitutional article في الاتفاقية سيادة بتاعت الاتفاقية أو دستور ده يتوق بسود الاتفاقية ولا ده. وده بالمناسبة ده فيه نقطة مهم جدا. أنا ده رئيسول تنتبهوا للنقطة ده لأنه ده النقطة النازل حسا they are going after it. ده النقطة الحكومة ماشي ورا النقطة حسا if they want to get rid of it. Pay attention. I'm going to read to you. ده النقطة الناس تنويك قالوا يوم الجمعة إنه نينا عملنا تعديلات ورفضوا يقول الحاجة ده. التنويك ما قال الحاجة ده. And I have his voice here also. Oxen. I can play it. I downloaded في الصعب بتاع الرياضة تمازج امبارح ولا امبارح. اتفاق السلام منشط لعام 2018 واضحة في هذا الشأن السيادة بتاع الاتفاقية وكذلك الدستور الانتقالي المؤدل لعام 2011 as amended. كويس. وكمان في الاتفاقية وفي الدستور تم تعديد العلاقة بينهما بين الاتفاقية وبين الدستور بشكل يوضح الأولوية تطبيق أحكام الاتفاقية في الحالة التعارض مع نصوص الدستور. يعني شنو؟ اتفاقية ده الناس تستخدم مع ناس قانونيين عارفين في حالة إنه في تعارض بين الدستور والاتفاقية السلام المنشطة في تفسير
طوالي بنشيل دستور بتاع جنوب السودان وتجاه في درج ممكن جاس يترشد ما منه فايده. Supremacy بتمشي للاجريمنت ده الاتفاقيه قالت كده ولا كيف يا جنوبين؟ السياده للاتفاقيه ما لدستور، لانه هذا دستور بتاع سلفاكير الادى سلفاكير الدكتاتوريه والشموليه مطلع ديننا به ولا يوم الليله ده دستور اللي خلى اسره بتاعه بناته وياله كلهم بيمارسوا فساد في جنوب السودان. ده دستور بتاع 2011. اوكي الاتفاقيه قالت اذا هنالك تعارض بين اتفاقيه واتفاق السلام البنود بتاع الاتفاقيه بتسود الاتفاقيه وبتسود السبريمسي هنا بتمشي للاتفاقيه. وهنا ممكن نلقى الكلام ده في ماده النص بتاع ماده 199 المعدل من الدستور الانتقالي لجمهوريه جنوب السودان المعدله اللي هي article 99. let me quote the article. let me quote it to you. Yep, the article I'm quoting, article 199 from the Constitution. In the events of any consistency between the provisions of the Revitalized Agreement on the resolution of the conflict in the Republic of South Sudan, RARCs, and this Constitution, the provisions of the RRCs shall prevail to the extent of such inconsistency. Clear? يا جوك ده داير له درس أسر ده داير درس أسر لا ده ما داير درس أسر. ليه؟ لأنه اتفاقية قالت الكلام ده بالواضح. لو بقى في يعني عدم توافق بين الأجريمنت والاتفاقية inconsistency اللي بيحصل شنو؟ الاتفاقية البنود بتاع الاتفاقية بتسود immediately. ده ما في كلام. البند ده برضو لما تمشي للاتفاقية المناشطة لعام 2018 الارتيكل 1.18.2 okay in accordance with chapter VIII of this agreement relating to the supremacy of this agreement, in the event that the provisions of this agreement conflicts with the provisions of the TCRSS 2011 as amended Constitution, the provision of this agreement shall prevail. كلام ده واضح. Now جنوبين انت عارفين المعامرة ناس الاي جي ده شغالين فوقه شنو؟ المعامرة اللي هم شغالين فوقه هسه هم شغالين ده المعامرة اللي هم اشتغلوا فوقه يوم الجمعة. عشان كده لما مشي الرئيس تاع الجمعة انا ما اعرف لو كان ده نقطة اللي قالوا ين ولا جنراليين قال نقطة تانية. لكن لو جنراليين قال النقطة ده yes I'm in agreement with جنراليين. لو جنراليين قال نقطة تانية معناه ين is talking about something else and I'm talking about something else. التهديل انا قبل جبت لكم الورقة ده كده نشيل الحاجة دي عشان جنوبين انا داير الحاجة دي يقع في راس الجنوبين كويس تمام تمام تمام. لانه انا ما بكون دوكي تاني to come and talk about this craziness ناس جوبدل. These people they are wasting our time. I'm giving us edicts وحاجات زي دي. You see? Now انا خطيت جبت الكلام ده فوقنا ده البوست بتاع مكتب الرئيس بتاع يوم 23 ديسمبر 2025 النازل في الاجتماع بتاع مجلس الوزراء جلسة بتاع يوم 23 عزفوا they actually delinked census, constitution making and housing data from the agreement in order to allow this crazy regime to go ahead with what they call election. Sorry. كده موضوع ده انتهى. Now نمن يجونا الليلة ده يا جوك يجي يقول لنا يوم الجمعة الفات يجي تنمك يقول لنا شغالين تعديلات في مواد دايرين نحدوا عشان نمشي نعمل انتخابات والمواد ده أنا ماشيين ندول البرلمان. أنا هسه أتنويك المادة ده مادة كذا نجيب لكم صوت بتاعه ده هنا. بس معلش لو أنا ما واجهت أي تحدي في
أجدا المادة دي أتو أنا ده رئيس زول تسأل نفسك كده بقول تقريبا ده ياودا ولا غيره. Honorable Michael Makui presented the amendment listen. Bill of the Revitalized Peace Agreement to amend those provisions that will allow the conduct of elections. Without further procedures, the cabinet unanimously agreed. Now, the resolution of the amendment bill of the Revitalized Peace Agreement on resolution of conflict in the Republic of South Sudan is now approved within the cabinet and now proceeded to National Legislative Assembly for debate and deliberation and become the act of law. Now, South Sudan will go for election without any. شوف يا جنوبين وانا اجي لحاجه ده في نهايه بتاع الحديث بتاعي ده. Let us be honest and be serious شعب بتاع جنوب السودان. كلام اللي قاعد يقوله تنويك ده هل تعتقدوا ما في صحفي الناس اللي ما قاعدين شغالين تحرش وتهديد في صحفيين؟ ما في صحفي في مؤتمر الصحفي ترى السؤال يا تنويك البروفيشن انت قاعد تقوله ده ياتو ليه تنويك ما قال البروفيشن ده؟ And I hope also General Ian can come but then also to tell us his own opinion. ليه أتنويك ما قال الكلام ده يا جنوب سميتوا أصل ما قال الكلام ده ليه؟ رفض يقول الكلام ده للصحفيين. ليه؟ لأنه لو قال الكلام ده للصحفيين الحكومة هتكتشف وستفضح. الناس زي الجنوبيين اسمعوا الكلام ده كويس. أنا ما قاعد أجاوبك زي ما قاعد أقول أمباسادور ما نجاوين. أنا ما قاعد نجاوبك. We are playing politics and we are giving analysis. الناس زي العملية يوم الجمعة الناس زي أجازوا برلمان مجلس الوزراء أجاز حذف مادة 199 من دستور الانتقالي ل 2011. لو في زول عنده كلام غير كده تعال فوق. الناس اللي مفتحين مايكل مكوي ده مجرم. الناس اللي عملوا شنو؟ لو مشوا مع شد وجس مع أرجمك الشغله دي ما بمشي. الناس دي دارين يوهموا ناس أرجمك والجنوبيين يخلوا الشغله دي كده. هم زادوا هسه what they want to do. ماشيين لبرلمان انه اسمع انينا زادنا عشان نخلص من the 20. اسمعوا كلامه كويس يا ناس امباسادور ندرا وناس كريتو. Listen to this carefully. لانه الجنوبيين في كلاب هاوس بيضيعوا وقتهم في كلام الفارق دينكا استوائيه نوير وكده. They stay away from politics. But this is what Nas Ayo they should focus on it and Junubin. And Nazil what they are doing now is just to erase this article from the constitution. This is the only article it got something to do with the 2018 peace agreement. لو برلمان الارتيكل ده البروفيشن ده شالوا لبرلمان وبرلمان حذف الماده ده من دستور بتاع جنوب السودان هيجيبوا دستور للسلفاكير هيوقع وبرلمان بتاع السلفاكير that got nothing to do with certain 2018 peace agreement. ما انتوا قلتوا you want to delink the constitution making process عشان يتقبلن شيء قدام. Okay, we accepted it. انتوا قلتوا انه you guys are also delinking what do you call it census عشان يتقبلن شيء قدام. تمام. انتوا قلتوا you guys delinking the housing data. Okay, you guys have done this and what next? What article? Why you guys are afraid to write it down like الحاجة ده في page بتاع President سلفاكير لأنه ده سرية. ليه؟ لأنه IG ممثل نفسهم فتين. نحن زادنا فتين. تقالوا فتين. نحن زادنا واقلنا برضو. ما كلنا جنوبين. We understand ourselves very well. الحصل يوم الجمعة يا شعب بتاع جنوب السودان they want to erase this article من الكونستيتيوشن بتاع جنوب السودان بخلوا وهم بتاع الاتفاقية وبرلمان بتاع جنوب السودان هيقرر انه ما في انتخابات ومدينا الفترة الانتقالية لسلفاكير مياردد لانه الظروف غير مواتية لإقامة بتاع الانتخابات ما عندنا قروش ذاته. لو في زول عندك كلام غير كده
تعال لي فوق بعد شويه قول لي. انا هسه مشكلتي شنو وين مع الجنوبين؟ هسه مش انا هسه تعبان وبتعمل ريسيرش وبتيجي برزنتيشن. هسه بعد شويه كان فتح الروم ده الناس بيجوا بيدخلوا ماشيين باتجاه ويدوا الشيك في اتجاه. جنوب ماشيين بيكون زول اي زول بيجي عنده اجنده بتاعه براه في راسه. الزعجان من دينكا بيجي، الزعجان من نوير بيجي، الزعجان من منو. لوم قبل ما topic الليله ما عندنا هسه الليله. Did I talk about Denka? Did I talk about Nuer? Did I talk about Cholo? Did I talk about Equatorians? You Jinu, wait. Give a break. Let us finish and go to Clubhouse. And then let come and listen to Jinubin. Very sad indeed. Anyhow, Malish, I'm doing my presentation to the people of South Sudan. I don't worry about these people. Actually, they want to give me a hard time. بيجونا هنا عشان كده أنا قاعد نخلي زول كلي يتكلم بس كلي يتكلم بس ما خلاص فاقد شيء لا يعطيه يعني مشكلة كبيرة جدا. So to move forward يا جماعة الدستور المعدل ده الحاصل الآن. ليه؟ لأنه الدستور المعدل لعام 2011 يقول الاتفاقية تسود. مشكلة ده دستور ده سلفاكير هسه، وسلفاكير ده يستخدم الصلاحيات بتاعه، وسلفا ما راح يقدر يستخدم الصلاحيات بتاعه بتاع الديكتاتورية الشمولية في الدستور بتاع 2018 لأنه سلفا زاده محكوم باتفاقية بتاع السلام. إذن الاتفاقية المنشطة لعام 2018 قالوا ريكو المعادلة نفسها تقول هي المرجعية عند التعارض. الاتفاقية ذاتها نفسها قاعد يقول الكلام ده. 2018 Peace Agreement وزاد قاعد يقول قال اسمع هوي لو في inconsistency اختلفتوا أنا زال ترجعوا لي أنا ده. You guys come to me as agreement. You know كلام ده قاعد يوجع قلب سلفاكير وبيوجع قلب أتنويك وبيوجع قلب supporters بتاع الرجيم. So هذا ليس صدفة بل تم تعديل المادة ده الدستور خصوصا ليعكس النص الاتفاق غير موجود. كويس المادة ده بالذات 199 اللي هي مادة 1.18.2. إذن النتيجة القانونية بتصبح كويس النتيجة القانونية وفق الاتفاقية أصبحت جزءا فوقيا داخل النظام الدستوري نفسه في جنوب السودان. وأنباسا نمان الجاويل بيفهم الحاجة دي لأنه ده مجاله هو كويس يعني ممكن يدرسنا في الحاجة دي. إذن المادة 99 بيساوي لو أخذناه بالرياضيات أنا كأستاذ بتاع الرياضيات المادة 99 بتساوي الأعداء القانونية داخل الدستور. ده باللغة بتاع الرياضيات هسه أو لغة بتاع الفيزياء. النص بتاع الاتفاقية المنشطة الاتفاقية بتاع 2018 أنا سكار ديكم معادلات رياضية بتساوي الأساس السياسي والقانوني. بتساوي الأساس. أكرر الكلام ده. المادة 199 بتساوي الأعداء القانونية داخل الدستور. تمام؟ أعداء القانون داخل الدستور انتقال لجنوب السودان. نص الاتفاقية السلام المنشطة لعام 2018 بتساوي الأساس السياسي والقانوني. عشان كده هي بتسود على الدستور بتاع جنوب السودان. ناو بريزل فاكين يعرف إنه لو هم عزفوا المادة ده ما عزفوا مادة 199 من دستور الانتقال لعام 2011 المعدل ده they will not be able to do anything. أنا شخصيا I don't know هيقدروا يعزفوا المادة ده وموغ بتاع أرجي ماك زي ما وضح قبل في برلمان إنه لو في تعديل لأن هم زانوا ما بقدر يعدلوا المادة ده من دون رجوع بالاتفاق. المهم طبعا جوبا ده ما في politics. الحاصل في جوبا ده ما فيه politics ما فيه قانون وما فيه سياسة. You guys should not be surprised. الناس اللي ممكن يعزفوا الناس اللي شغال ركوب راس ممكن يركبوا راس ويفاجئون بكرة زاد عمل حاجة مستحيل. صراحة حركات أنجلو في مطار ده في الناس الجوبا الرجيم ده they can do it easily. You know there is no shame. الناس ما مهزومين. وانتوا كلكم بتعرفوا أنجلو عمل شنو في مطار جوبا. إذن الاثنين معا خلقا قاعدة قانونية واحدة. ناس القانون ده بيعرفوا كلام ده كويس. أي زول بتاع قانون هنا
طبعا انا I refer to my brother ambassador Emmanuel ناس مولانا تريزا ودرس من القانوني اللي قاعد يشاهدوا في جنوب السودان. انتوا بتعرفوا القاعده ده اللي هي الماده 199 في الدستور الانتقالي. الان حكومه داير يشيلوا برا من الدستور، والماده 118.2 من الاتفاقيه السلام المنشطه. الاثنين ديل خلقا قاعده قانونيه واحده. ناس قانون بيفهم حاجه، انا ما درست قانون لكن انا باريت مشروع والناس قاعد يقولوا قانون. I have to be friend to Emmanuel, to Teresa, to the rest of people actually, and also educate myself with some books كده to understand these legal issues حاجات زي دي. اوكي اذن ال RRCs override the constitution in the case of the conflict. ده بس انا داير اديكم كله بالنص قانوني مختصر جدا، والناس القانوني هسه انا متاكد هيدوني certificate بتاع student of law. مش كده يا ambassador؟ You guys are ready now to give me the certificates. I'm just kidding. انا قبل كده مولانا تريزا اداني الشهاده بتاعت ماجستير في القانون. اي ما انا اللي جايبين ambassador قاعد اساعد يا برادر. ولا كيف؟ سيمبل. انا هسه اديكم خلاصه قانونيه. RRCs باللغه بتاع القانون ناس ايمانويل. انا هسه لو كنت قاعد في محكمه زي محكمه بتاع دكتور رياض مشار ويكونكلود الحاجه ده بس لمولانا الجاج جيمس الالا، انه يا مولانا جيمس الالا RRCs overrides the constitution in the case of the conflict. done case خلاص باقي ده كله rubbish and nonsense. We got nothing to do with it. So according to Ambassador Emmanuel Ajawin, the Czech has been given certificates in law. Lados Emmanuel Ajawin is a teacher of law في جامعة جوبا. So I can consider myself أنا طالب بتاعت قانون خلاص. I'm just kidding يا جماعة, just to make you laugh. إذن أنا نخلص حاجات بسيطة عشان نفتح لايف فيديو. أوكي؟ إذن يا جنوبين الإطار المرجعي الأساسي. أنا ما أعرف مايكل مكوي ده زول لويا الكلام ده فايد عليه ما فايد عليه، لكنه قاعد يمارس الصعلبية السياسية. نازل بيمارسوا الصعلبية السياسية. أوكي؟ الحمد لله في ناس قانون فيسبوك قال لي إدوارد يو آر رايت ثانك يو سو ماتش. أنا بس شارع قبل بتاع الأمباسادور كفاية. أي كريتيك بتاع الناس عن ديل I don't care about it. Go ahead. أوكي؟ إذن الاتفاقية السلام المنشطة الإطار المرجعي اللي هو الإطار المرجعي الأساسي لعد ما اتفاقية الانتهي هو اتفاقية السلام المنشطة لعام 2018. شوفوا يا جنوبين أنا داير أقول لكم حاجة، أسمعوا الكلام ده كويس. أنا قاعد أوصف أنا قاعد أستخدم الحالة ده دائما. take example. شفت عملونا السلفاكير ده they create war بتاع ناصر وخدوا دكتور رياض مشار في سجن زي القصة بتاعت الجنة صغير في باقة كده بلاستيك مفتوح وجنة صغير طبعا يال صغار مراسم ده they are crazy in their behavior. دخل راسه في باقة ده وجنة قاعد يكورك ما قادر يطلع راسه من الباقة ده وإلا يكسروا الباقة. لو سألتوني قلت لي يا إدوارد describe the current political situation in جنوب السودان and the behavior of the regime of Salva Kiir زي غنماية عطشان داير يشرب مويه مشى دخل راسه في زير وفي بعداك الراس لصق في زير وشال الزير وجاربه في الحله. كويس؟ الناس دي شوف انا هاي في الناس جوا ده هسه الناس دي هسه دخلوا راسهم فوق زير ورطوا نفسهم عملوا مشكله ودخلوا راسهم وبيقوا جاري ما قادر يطلع. هسه الناس ما قادر تطلع وما عارفين زار يعملوا شنو هسه. انا هسه لو قلت له سلفا كير ده ويجوشون خلاص راسه ضارب زاروا بيحاولوا بجاي كذا وبجاي دايرين نهدل ده نعمل ده كده بس بقدر الامكان ركوب راس دايرين يمشوا قدام بالرجاله كده بس، لكن ده ما شغال. بس ده وصف بتاعي لهم. لكن ما يجري على الارض في جوبا يشير الى اعاده ترتيب لهذا الاطار بطريقه تدريجيه. فالحكومه تتحرك نحو فصل مسار الانتخابات عن عدد من الاستحقاقات الجوهريه وعلى راسها
التعداد السكاني وصياغة الدستور الدائم وبعض الترتيبات الأساسية الواردة في الاتفاقية، وهو ما يرتبط أيضا بإعادة تفسير العلاقة بين الاتفاقية والدستور الانتقالي في مادة 199 والمادة 1.18.2، بما في ذلك الدفع نحو تعديل المادة 199 من الدستور الانتقالي لجنوب السودان. كويس؟ إذن الإطار السياسي نفسه أصبح محل بتاع النزاع الوضع اللي قاعدين فوقه هسه. وفي المقابل لا تزال جهة الرقابة اللجنة المشتركة لمراقبة تقييم اتفاق الأرجماك تبدي اعتراضات على إجراءات تعديل من حيث الشكل ومضمون، معتبرة عن أي تغيير يجب أن يتم عبر الآليات التوافقية المنصوص عليها في الاتفاقية السلام المنشط. أنا بس أقرأ الحاجة ده عشان ده نمشي للختام بس في بعض الحاجات. أما بخصوص المعارضة، ما معارضة بتاعنا رفاقنا في الداخل، خليكم من ناس أمباسرة والدرس فوقنا برضه. أما بخصوص المعارضة ناس SPLM-IO فهي عمليا خارج الدائرة المشاركة الفعلية في هذه الترتيبات. القاعد يحارب الآن نيابة عن الآيو ده أرجماك. كويس؟ القاعد يحارب. طيب أنا قبل ما أمشي لخلاصة بتاع التحليل بتاعي وأديكم رأي النهائي، خلينا نسأل سؤال بسيط جدا للناس المشاهدين. هل ما يحدث في جوبا الآن هو رفض مطلق للانتخابات أو تضارب بتاع المصالح؟ ده شنو؟ الناس رافضين الانتخابات والحاصل شنو؟ القاعد يحصل في جوبا هسه أنا ممكن نوصفه كالآتي. يمكن وصف ما يحدث في جوبا سياسيا، لو وصفناه سياسيا بأنه حالة ارتباك سياسي استراتيجي. طبعا لو جنرال ديفيد بيل قاعد، طبعا هو زول استراتيجي وقاعد يطلع لنا ناس ما استراتيجيين وبيفهم الحاجه ده كويس. درس القحصل ده هي حاله ارتباك سياسي استراتيجي من قبل النظام بتاع سلفا كير، او هنا ممكن نسميها حاله بتاع انسداد سياسي ذات الصنع. انسداد سياسي ذات الصنع الحاله دي منو؟ ده الرجيم بتاع سلفا كير. وانا قبل وصفتهم زي الغنمايه الخط راسه في زير بتاع مويه وما قدر يطلع راسه وجاري براسه، جاري راسه في زير وكده. اذن معناه شنو؟ الوضع ده وضع بتجد فيه حكومه او نظام بتاع سلفا كير نفسها معاصره بنتائج بتاع قرارات بتاعتها السياسيه. ده نقطه مهم. هذا الوضع التي خلقتها نظام بتاع سلفا كير هي وضع بتجد فيها حكومة بتاع جوبا معاصرة بنتائج قراراتها السياسية بعد أن دخلت في مواجهة مع الشريك الرئيسي في الاتفاقية السلام الحركة الشعبية في المعارضة اللي هي SPLM-IO. أوكي؟ كيف؟ دون وجود مخرج واضح أو آلية سهلة للتفكيك هذا التعقيد. النظام بتاع جوبا ما عنده مخرج اللي هم عملوا ده يطلعوا منه كيف، ولا عندهم في آلية ذات إنه يفكوا الحاجة ده كيف. إذن فأصبح النظام يمارس حالة من التخبط السياسي في إدارة الأزمة. الحاصل كلام بتاع التنويك، انتوا لو شفتوا التسريع بتاع التنويك بتاع يوم الجمعة والتسريع بتاع التنويك بتاع يوم الليلة، هذا حالة بتاع تخبط سياسي في إدارة الأزمة. لما كنا في السودان بنسميه بالمسميات السياسية دي. طبعا قاعدين في جوبا ديل شغالين بركوب راس ورجاله. كويس؟ لكن لو وصفناه سياسيا ده تخبط سياسي في إدارة بتاعت أزمة. خلقوا مشكلة وما قادرين يتخرجوا منه ولا عندهم آلية زاد إنه يطلعوا منه كيف. وفي هذا السياق الحالة دي بتبدو الأزمة أقرب إلى حالة بتاع تورط سياسي. يعني شنو؟ الأزمة الموجودة الآن أنا قاعد أحلل، شغال تحليل في الوضع بتاعت I'm going to conclusion بعد شوية. الوضع اللي هنا فوقه هسه، الحالة اللي هنا فوقه هسه سياسيا لو وصفناه سياسيا دي بتاعت نظام اتورط سياسيا.
خلقوا حرب مع الايو، خلقوا حرب وسجنوا دكتور رياض مشار، وهم ذاته ما قاعدين يطلعوا منه ويتورطوا داخل البنيه بتاعت الاتفاق. الناس المتورطين داخل البنيه بتاعت الاتفاق لانهم اصاباتهم كلها اللي بيعملوها ما بتتعمل بطرق سياسيه ولا بياخذوا فيه ابعاد سياسيه. انا ما الناس بيشوفوا بيشربوا مريسه في بيت سلفاكير هناك، وبعد ذاك بس اللي بيقولوا ده قال اتفقوا عليه وداروا سلفاكير، لانه سلفا بس في النهايه داير يكون قاعد في كرسي. عشان كده الناس ده داير ياكل ويشرب. الناس مايكل مكوي بقول له زي ما قال له واحد امبارح، قال اسمع، بقول اسمع يا بن، والله بالطريقه ده يا بن يا اخي اسمع، الشغله ده عملوا كده يا اخي ده اي عشان انت زار الكرسي بتاعك ده ما نازل يعبشه، وسلفاكير بيقبل طوال بيطلع قرار. تصدق يا جماعه البلد دايرينه بالشكل زي ده. اذا الحاله اللي هنا فوقه حاسه، وصديقي ده لو سمع كلامي ده قاعد يضحك، وربنا يديك العافيه، والله ربنا يحفظك ويديك العافيه للمعلومات المهمه لصوت الشعب. اوكي، سو الحاله ده الناس زيل هم في حاله بتاع تورط سياسي داخل بنيه بتاع الاتفاقيه، وايسو لم يهد لنظام يملك مساحه للحركه واضحه للخروج من المأزق السياسي اللي هم قاعدين فوقه حسه، والذي ساهم النظام في تكوين المأزق ده. زاد يكون الحاجه ده، وزي ما بقول المثل العربي اللي بتسوي بايدك بتقلب اجاويدك، تسوي بايدك تقلب اجاويدك. الناس زي سووا باجاويدهم بيدينهم قلب اجاويدهم الان، وهذا ما يخلق وضع من الشلل النسبي. هسه في شلل نسبي في القرار السياسي في جنوب السودان، والتضارب بتاع الخيارات المتاحه امام النظام. بكل بساطه لا توجد مؤشرات على ان الانتخابات فعليه ستجرى في جنوب السودان في المدى القريب. انا دي قرايتي السياسيه. It is my own reading. Okay, and this video will remain. People will come back to it. It's one of very important video. Okay, إذن في ظل غياب الاستعداد السياسي الحقيقي داخل دوائر بتاع السلطه في جوبا، الناس ما مستعدين، ما يكذبوا عليكم، نازل ما مستعدين كويس. فالمعظم الفاعلين داخل الحكومه والمجلس الانتقالي لا يبدو انهم مستعدين لخوض عمليه انتخابيه قد تؤدي الى فقدان مواقعهم الاهليه او اعاده توزيع السلطه بشكل جذري. يعني هسه في زول ممكن يجي يقول لي ناسا انه الحكومه ناس انه مايكل مكوي داير انتخابات ومارتيلي لومونو داير انتخابات. لا طبعا، هسه جنوبين let us be serious. في زول ممكن يقول لي هسه ده مثلا انه مثلا برلمان ديل ال 550 عضو بتاع برلمان ده، المتعلم والغير متعلم، الجالباج والماء والشماشه وديل كله ما كانش برلمان ده بالصدفه بالاتفاقيه ده. انا داير اكون معاكم لوجيكال في اناليسيس بتاعي. جنوبين sometimes انا قاعد نكون سياسي، لكن let us make it easy. يعني انتوا هسه تفتكروا الناس زي هسه ده جنوبين، الناس زي هسه يعني دايرين انتخابات، دايرين يمشي انتخابات برلمانيه. اول حاجه انتخابات البرلمان ده جنوبين، البرلمان ده العضويه بتاعه تنقص ل 179 دايره. الناس الان معتمدين النتائج بتاع التعداد الدكاني بتاع 2008، والناس معتمدين على الدوائر الانتخابيه بتاع 2010. معناه جنوب السودان عندنا 179 دائره برلمانيه اتحاديه في جنوب السودان. يعني يا جنوبين انا داير اديكم حسابات، 550 اعضاء بتاع ديل هوربل ديل اللي بيسموا نفسهم هوربل، واي زول مبسوط يسموه هوربل ديل. الناس لسه مع الرئيس الجديد بيجوا يجوا برلمان بيكوز نونو كومبو كرههم البرلمان وكده. هسه جابوا زول جديد they are happy they coming to برلمان. اوكي، سو تفتكروا الناس زيل are they connected to their consequences? No, they are not. Are they connected? No. So تفتكروا ال 550 ديل بالاضافه ل 100 برلمان تاع الولايه دي كلها 48 نفر ولا 50 نفر، تفتكروا ديل هيقبلوا انه يمشي انتخابات في جنوب السودان؟ لا، بكل بساطه مش بكل بساطه لا. اذا الناس دي في جوبا ما في زول مستعد للانتخابات. اسمعوا كلامي ده كويس. والبرلمان القاعد هسه ده هيمد فتره بتاعت سلفا، لانه سلفا كير زارو بيعرف انه لو سلفا ده مشي انتخابات حره ونزيهه
مع دكتور لاماكولا جاوين وفايز الانتخابات بكل بساطه. لو رياق هسه في السجن وانتخابات حر ونزيه، انتخابات ده ذاته شام الكشن بتاعهم ده لو مشى فوقه ورياق مشار في السجن ده، دكتور لاماكول بفوز في الانتخابات ده. ما ايش ني انتوا قال شغله ركوب راس عضلات، شغله حمله انتخابيه مش كده؟ اذا تفتكر انه سلفاكير هسه هو في الوضع اللي بيسمع له انه يتنازل عن المقعد بتاعه؟ لا، ما في وضع اللي بيسمع له انه هو يتنازل عن المقعد بتاعه، الكلام ده ما صحيح. اذا معظم الفاعلين في الحكومه ناس مايكل مكوي، ناس مارتيليو موريل، الناس دي دايرين الوضع ده يستمر، لانه الوضع ده عمل لهم الاكل والنهب والسرقه والاغتيال بتاع المال العام في جنوب السودان. So and these people they will not accept to go for election. انا داير اقول لكم خليكم من كذب بتاع the guy called تنويه جبال ده انه والله اننا لو ماشيين انتخابات نونسن رابش. اوكي، اذن لا توجد مؤشرات حاسمه على ان نتائج الانتخابات يمكن ان تكون مضمونه بالنسبه لرئيس الفاكير ما ضامن، والسلفا بيعرف الحاجه ده كويس. السلفاكير بيعرف الحاجه ده، سلفا ده يفوز انتخابات كيف بيعطوا منطق؟ زول ما قادر يتكلم، زول ما قادر يمشي، زول ما قادر يقيف، زول ما بقدر يتكلم 30 دقيقه بس. زي ما انا I was speaking for the last 2 hours and half. انا قاعد اتكلم في لايف فيديو 3 hours and half. I'm going 2 hours and half. I'm almost exceeding 3 hours. انا قاعد اصل ل3 ساعات speaking. These all men Salva Kiir will not be able to stand and speak for 30 minutes في كومبين مع لاماكولا جاوين ودكتور ياك مشار وامباسر ايمانويل جاوين وجنرال توماس وجنرال باغان وجنرال مالونج ونا جنرال بوي وايزول ده يكون رئيس جنوب السودان will not be able to make it up. معلش زي الشغل بتاع الاستفزاز كويس والشغل بتاع الاستقبال وكده معلش، لكن غير كده ما في اللوجيك اللي هيخلي انه بريزيدنت كير ممكن يفوز في الانتخابات باي منطق جنوبي ده اللي مخون ده ما تمام. زول لا قادر يتكلم، زول لا قادر يقدم لكم بدائل، زول لا قادر يديكم رؤيه، زول لا قادر يديكم استراتيجيه، زول لا قادر يطرح برنامج، الكلام ده كله ما موجود. مش الزول ده ما بيقدر على الحاجه ده جانب. اذن لا توجد مؤشرات. كلام الجبال التنويه قالوا ده كلام بتاع استهلاك سياسي، كلام بتاع استهلاك سياسي وكلام بتاع تبرير. ولو التنويه هسه قاعد يظهر كلامي ده يقول لك Edward this guy is something. التنويه if he's watching this live video right now you are agreeing with me and you know that from the bottom of your heart you know that when you was speaking earlier you was lying. You know that very well. بتعرف الحاجه ده كويس. كلام اللي قاعد يقولوا قبل ده كلام بتاع الاستهلاك سياسي وكلام بتاع الدفاع عن الموقف بتاع الحكومه. طبعا جنوبيتهم متوقعين شنو يعني؟ يجي يقول لكم التنويه والله عندنا ما عندنا انتخابات؟ لا، هيجي يقول لك والله عندنا ملتزمين ماشيين انتخابات وعندنا قروش ده جاي من وين؟ وامريكان قالوا لكم الواضح انه الدوره ده انت يا سلفا لو داير انتخابات شيل شيلتك وعمل تمويل للانتخابات بتاعك ده including United Nation. وامريكا ده الممول الاول لليونايتد نيشن عشان انتخابات بتاع السودان في 2010 مولو مش كده؟ You guys are aware of that. United Nation جاب القروش عشان تقام الانتخابات. طيب اذن الرئيس الفاكير مؤشرات لا توجد مؤشرات حاسمه. انا لازم اكمل النقطه دي بكوز انا ما عندي وقت تاني بكره until next week. لا توجد مؤشرات just be patient حاسمه على ان نتائج انتخابات يمكن ان تكون مضمونه بالنسبه للرئيس الفاكير، وهو ما يجعل خيار استمرار التمديد للفتره الانتقاليه يبدو عمليا اكثر امانا في ظل الظروف السياسيه الراهنه. ولذلك تعديل او حذف ماده 99 مبرر منطقي جدا لكي يعطي الحكومه حقيه ان يفعل المشاء وفقا للدستور بتاع 2011 بالصلاحيات بتاع الفاكير. برلمان يمد الحاجه ده وما محتاجين يرجعوا لار جي ماك للاجازه ولا كلام فارغ ولا كده. ده the only option they have.
إذن النظام السياسي في جنوب السودان مبني على التوازن الحش، ويجعل أي تغيير انتخابي كبير معفوسا بالمخاطر، ولذلك يفضل أولاء النخبة الحاكمة من الفاسدين والفاشلين واللصوص في جوبا تفضيل التعجيل أو إدارة انتقال طويل أو انتخابات مضبوطة بدل تنافسية كاملة. انتخابات مضبوطة دي مستحيل. ليه؟ لأنه أنت عندك شرط بتاع voting registration and we are in the rainy season again. هنا في فترة الخريف. إذن كلام بيقولوا الناس زين إنه هنا ماشيين انتخابات it is completely rubbish and nonsense. كويس؟ completely rubbish and nonsense. أنت برضو عندك civic education بتاع election. هتعملوا كيف؟ How they going to do it? جنوبين. Let make sense. How they going to do it? Civic education ده يعملوا كيف؟ في خريف. إذن كلام اللي بيتقال ده عبارة عن دعاية بس سياسية وتبرير سياسي وتضليل سياسي والاستقبال سياسي ليس أكثر، والتبرير للموقف بتاع الحكومة أكثر من ذلك. ونينا قاعدين لكم يا تنويت، قاعدين لكم والله في السوشيال ميديا كده في رقبتكم، والله قاعدين لكم كده أي كذب بتيجي تكذبوا على الجنوبين، نينا بنيجي نعمل له debunking. This is complete nonsense and rubbish. That is not the truth. All it is lies. كذب في كذب وكذب في كذب. إذن حالة تناقض وتضارب وتضليل. كيف؟ خلينا أنا جاي ناريدون. القاعد يصل ده في حالة بتاع تناقض وتضارب وتضليل. حالة تناقض وتضليل كيف؟ انتوا لو لاحظتوا في الحالة دي حالة بتاع تضارب، تناقض وتضارب. هذه الحالة بتعكس وجود تباين واضح في خطاب مواقف السياسية بتاع الحكومة والمؤسسات بتاعتها الانتخابية، مع الاختلاف الرسائل الموجهة داخليا وخارجيا، مما يزيد من حالة عدم الوضوح في إدارة المشهد السياسي في جنوب السودان. كيف؟ في يوم الجمعة الموافق 17 أبريل 2016 قال الرئيس اللجنة الوطنية للانتخابات في جنوب السودان بروفيسور بنديكو أكول كشوال أستاذ بتاعنا في جامعة جوبا إن الوقت المتبقي قبل انتخابات ديسمبر 2026 أصبح محدود جدا. ده ستيتمنت بتاع الرئيس في الانتخابات، ده ما ستيتمنت بتاع إيمان الجاوين ولا بتاع جنرال ين ماسيو ولا بتاع جنرال باغان ولا جنرال توماس. ده ستيتمنت بتاع الرئيس مفوض الانتخابات، وأوضح عن قانون يلزم اللجنة إعلان موعد الانتخابات في يونيو على أن يبدأ التسجيل الناخبين في الشهر نفسه. يقولون في يونيو، وفي يونيو يبدو زاروا في تسجيل نفسه. وكده جنوب السودان في خريف، طريق بتاع بارغزال، طريق بتاع أبيي ده يعني جوك ده عبود ده، لو ده يمشي يعمل كومبين في أبيي لأهله ما بكون له طريقة. ولو ما عنده قروش البركب له طيارة بتاع اليوان ولا طيارات البري اكسبنسيف ده، تقول انت ماشي من هنا لكندا ولا ماشي من امريكا لاستراليا لابيي، that will not work out. مش كده؟ اذن ناس كون جوك ترابي ده لو ده يمشي ابيي ده يمشي واراب، شارع بتاع واراب شارع سيدي ده شغال بتاعي للجنوبين ما شغال. ليه؟ لانه قروش بتاع البناء بتاع الطرق من 2019 سلفاكير اكلوا وبيتوا والحرامي الكبير بولميل أكلوا القروش دي. مش كده؟ إذن الناس دي هتمشي كيف؟ كويس كلام بتاعت رجب. I will come to your quotation. okay؟ معناه الفوتنج ريجستريشن ده هتتعمل كيف؟ والله وإلا الناس دي هتسجل الناس قاعدين في جوبا في ملكال في واو إنه بس ده الناس ماشيين يصوتوا، باقي الناس ثانيين ديل we don't give them about them. It makes sense for me. It makes sense. إذن أوضح على أن يبدأ تسجيل الناخبين في الشهر نفسه، متسائلا عن إمكانية تنفيذ تلك في موسم الخريف. وكان قاعد يسأل الكلام ده هنا نعمله كيف؟ والله قلت له يا بروف ما تقدر تعمله. والله يا بروف بندقه لو أنت قاعد شاهد لايف فيديو ده يا أخوي اضرب قروشك ده ساكن ودوك نايم يا بروف.
دوك نايم ساكت اضرب. واضاف بروف ابنديكو ان الموارد الماليه غير متوفره حتى الان. اوكي، اتنوى قبل لما جاء قاعد يكذب قال لنا قروش، قال لنا قروش دي جت منين؟ اتنوى انا بيجي اسا جاي لحاجه ده. روسيا اداكم قروش اتنوى، China ادى جوبا قروش. I'm coming to that point. Let's be careful. I have to analyze. I have to finish this topic. In the commitment, لكن still I have some minutes. إذا الناس هتجيب القروش من وين؟ أضاف إن الموارد المالية غير متوفرة حتى الآن. الزول اللي بيدفع في الانتخابات اللي عنده انتخابات كليجاسي وانتخابات كثقافة، دل الإدارة الأمريكية already they are selling out the liberal democracy. This is my country, America هنا هسه. They the one sell that idea outside. So that while they support, بعدين أمريكا ذاته هسه إدارة بتاع ترامب ده بقى إدارة جاب سياسة غريب مرة واحد. I was reading something last night and I printed it out. عندهم سياسة جديدة كان نشوف كان قاعد يقولوا واحد هنا قبل كم يوم. Yes, Ambassador دورسي شا الزول اللي كان قاعد يتكلم. No, this is not the one. Ambassador ده he lay out البوليسي بتاع أمريكا ويتكلم عن 3 نقاط مهمة جدا. قال أمريكا تاني فكرة إنه نينا بندي غاسة للناس، قال لا تاني أنا هنا ما عندنا حاجة بالعافية وهي حاجة تاني إلا بقروش وكده. يا business والله أمريكا first in Africa. Nick Checker, this is the senior bureau of official. The guy is just كلامه ده كان يوم 9 March 19 2026. يا أخي أنا مبارا عملت quotation هنا أنا ما أدري نقرأ لكن هو الناس دي وإدارة بتاع ترامب بقى they change completely المساعدات. قال أنا تاني ما بندي دول مساعدات. فكرة بتاع إننا ندي مساعدات لأفريقيا كده لا no. قال هنا let me read the quotation. With these principles in mind, I would like to talk about 3 focuses areas in Africa. Commercial diplomacy. Emmanuel بيعرف الكلام ده. Rethinking foreign assistance and conflict resolution and management. يا أخي لو قريت الورقة ده it is I think 9 pages. The guy is crazy. الأفكار اللي هم قاعد يقولون ده it is crazy to all of us the way now America is looking to the Africa. Leave it and we'll talk about it في وقت تاني. Let's finish الحاجة. So الدولة اللي بتدفع قروش بتاع انتخابات ده أمريكا. كانت تنويك كم أنت الجنوبين إنه روسيا قبل إنه يدعم انتخابات بتاعت سلفا كان التنويك يجي يقول لنا تشاينا دفع قروش بتاعت انتخابات. تشاينا زارة قاعد يعمل انتخابات، روسيا زارة قاعد يعمل انتخابات عشان for them to promote something even they don't know nothing about it. ولا كيف؟ ده جانب. إذن معلش أنا قربت يا جماعة قربت بس والله باقي لي جاس حاجة بسيط بس. يس نمشي في النقطة الثانية. إذن السفارة قبل الإعلان بتاع رئيس بتاع مفوضية قبل إعلان مفوضية الانتخابات في جنوب السودان موقفها. علنت السفارة الأمريكية بجوبا موقفها موقف الحكومة الأمريكية اتجاه انتخابات في جنوب السودان. كلام ده كان يوم 30 شهر مارس 2026. خلينا نقرأ لكم بس to make it quick. أنا عملت له translation. النسخة الإنجليزية برضو قاعدة عندي برا هنا. But let me because مرات بدربكوا كده. And you make mistake when you run from here and there. يوم 30 مارس 2026 أصدرت السفارة الأمريكية بجوبا موقفها بشأن انتخابات في جنوب السودان، وذكرت أن نجاح الانتخابات وإجرائها بشكل سلمي سيكون خطوة إيجابية لدعم السلام والمساهلة. شوف أين سلام والمساهلة؟ روسيا ما أقدر أتكلم كلام زي ده ولا تشاينا. Let's move forward. وذكرت إذا كان الحكومة الانتقالية جادة بالفعل في إجراء انتخابات فإننا نهسها أولا على تهيئة الظروف. شو أمريكا تتكلم شنو؟ تهيئة الظروف التي تضمن أن تكون الانتخابات سلمية وأن تساهم في تحقيق هدف السلام المستدام في جنوب السودان. Now ويتطلب ذلك
العودة الفورية إلى الحوار. كلام تمام. عودة الفورية للحوار بين الأطراف، اتفاق السلام لعام 2018. ولا يمكن أن يحدث حوار حقيقي في ظل احتجاز بعض القادة السياسيين، بما في ذلك وجود رئيس ثاني أكبر حزب موقع على اتفاقية غير الاعتقال والمحاكمة. نتوقع من حكومة انتقالية أن تمول انتخابات من مواردها العامة الخاصة. يا أخي أنت يا تنويك عشان تشوف الناس دي ما عندها ثقافة بتاعت الخجل والثقافة بتاعت الفضيحة. كده يا تنويك قبل ما تتكلم عن تمويل بتاع انتخابات، كده انتوا أخجلوا من نفسكم كويس وأدفعوا مرتبات. خلي الناس قاعدة في الداخل، ما زول قاعد في الداخل ده ممكن بجازف، ممكن يمشي يزرع whatever, he could go and do something، ممكن يمشي يشعر من الزول. لكن أسوأ ظروف القاعد تعيش الدبلوماسيين من أبناء جنوب السودان في الخارج ده ظروف إنسانية قاسية جدا. جزء منهم بيشعروا بدوك تلفون دبلوماسي. what we know في ريكورد بتاع السودان زمان لونينا فلسانة بنجور لسلق ليمان ولا جاوين لو كنا في جوبا زولو دير قروش تدوك تلفون تفتش إيمان ولا وين نمن تلقاو. يا تفتش جوزيف كور، لو جوزيف كور قاعد هنا يا جوزيف كور كده اسمع والله ديننا طالع في جوبا هنا send something. today الدبلوماسيين بتاعتنا في جنوب السودان هم زاد يا بيجي بدوكوا تلفونات. والله يا ودامي، والله يا بصرة، والله يا سليلة ده دبلوماسيين يا بدوكوا تلفونات. والله يا ودامي كده اسمع يا والله يا صديقي دوت يا خلينا والله يدير لي $100. والله يا جماعة دي الحالة بتاع الدبلوماسيين الشرفاء من أبناء جنوب السودان. النظام بتاع سلفاكير خطاه فوقهم، خطه فوقهم بالدبلوماسيين. شوفوا الحاجة ده، الدبلوماسي الجنوبي الليلة ده بيكون شايل عربية سفارة سايق بو أوبر. ما عنده سفارة العربية سفارة قاعد في البيت ما عنده كهرباء، خلوا له بس مويه بس وما عنده انترنت. وكمان عشان نلقى انترنت إلا يدوك تلفون والله يا صديق يا ما كده $50. ده دبلوماسيين بتاع جنوب السودان الليلة ده. وكلامي ده لو أي زول شاك في كلامي ده، لو عندك زول قريبك ولا صديقك دقلوه شوفوا الحالة بتاعت ماساء وحالة بتاعت الألم الناس دي عايشينه دبلوماسيين بتاعت يا تنويك عليك الله. لو انت زول طبعا تنويك لما بيجي وزير كده شوفوا شكله كيف جنوبي. شوفوا شكل الزول اللي جبال، انا هسه بجيب الفيديو ده بعد شويه. شوفوا شكله كيف التنويك بعد ما بيجي وزير. الراجل شكله بيجي نايم، والراجل بيجي قاعد يلمع، والراجل بيجي يمسح الزيت بتاع النسوان، والراجل بيجي بيستخدم العطور بتاع النساء، والراجل بيجي تحفه. حقيقه انا هسه بجيب لكم فيديو بتاع الزول ده. امشوا جو يو جايز جو باك تو بيج بتاع تنويك. شوفوا تنويك قبل التعيين بتاعه، شوفوا ذا سيم تنويك توداي بيجي بيلمع. لا من العربيه البارده للعربيه البارده. قروش بتاع الاتصالات والشركات بتاع الرواد في جوبا يقولوا قروش بتاع UN ومرايا وشنو والاني this broadcasting this kind of commercial broadcasting في جنوب. سجل وسلام الناس شغالين ضرب بس. لما نزول بعد اقل من شهور بعد تعيين شكله بيلمع، لانه الشغله دي شغله حبي. الضرب قروب بتاع الابرياء وشعب بتاع جنوب السودان وكده. You know, I'm telling you guys the truth. Go and look into it. Let's move forward. Okay. Now, so isn't إذن حكومة الأمريكية وقلت وين؟ ونتوقع إذن أيوة الحكومة تدعم الانتخابات من موارد بتاعها. عشان كده أنا قاعد أقول لها تنويك يا أخي الفحلة بتاعك ده والفساحة بتاعك ده يا تنويك عليك الله يا خليك الله يا خليك الله. لو عندكم قروش يا خليك الله. الأولوية للأبرياء من أبناء جنوب السودان من الدبلوماسيين وأطفالهم ونسائهم الأبرياء اللي انتوا جبتوهم رسلتوهم في الخارج وبتهينوا فوقه
وتمرمطوا فيهم you guys you turn them to the beggars, you guys turn them to homeless. pay them يا أخي have a shame. pay them. أدفعوا لهم. وكذلك أدفعوا للأبرياء من أبناء شعب جنوب السودان من المواطنين والعساكر بتاعتكم ديل. actually I don't talk about them. Those idiots بتاعت SSPDF و national security خليهم يقعدوا من دون مرتبات. I know they are actually looting people of South Sudan. I don't talk about them because they are idiots. They accepted to be used by looters, by tribal elites, and they are okay with that. And when they find themselves in a situation they want money, they will go and rape and loot people of South Sudan. This is what they do. They turn into unknown gunmen. I don't talk about them. لكن we talk about مواطنين بتاعتنا الأبرياء. لأنه زول somebody accept to be a slave, why do you worry about him? انت عندك سلاح. انتكم سلاح. انت لو ناس وطنيين وعندكم ضمائر، لكن لانه انتوا زالكم حراميه زي الناس الان في شويه كده بتاع الوطنيين. I'm not talking about them. I'm talking about the majority of you guys are idiots. Because شايلين سلاح. And you guys allow Salva Kiir to abuse people of South Sudan. And you want me here to talk about your salary? Who give damn about you guys? Nobody. Nobody. So إذن كما نتوقع أمريكا ذكر وكما نتوقع let me continue reading. منها أن تبدأ أيضا في تمويل الخدمات العامة والرواتب موظفين الدولة. ده كلام بتاع أمريكا. السلام يا أخي. أمريكا بقول لك أسمع لو عندك قروش يا أخي أسمع خلي عندك الفضيحة. أبدأ في تمويل الخدمات. اللاب المركزي بتاع أمريكا ده شالوه قبل كم يوم. مستشفى جوبا ده اللاب بتاعهم شالوه. أمريكان they took it. So انتوا متعين تجيبوا المعدات بتاع اللاب خطوه ومولوا المستشفيات ومولوا الشعب بتاع جنوب السودان وبعد خدمات وبعد ذاك ابدو امريكا بقول لكم ادفعوا مرتبات بتاع الدوله and then تعال قولوا لنا ماشيين انتخابات. تعال قولوا لنا ماشيين انتخابات مع زول انت ما قاعد تديه مرتب ده. انت محتاج بكره تطالب صوته ده يصوت له يصوت لك. لكن الشعب بتاع جنوب السودان غريب وعجيب. جزء منهم هسه رغم جعانين يجي يقول لك اسفل مويه هسه ده سؤال يقول يا جاهل انت اسفل مويه ده for what? For God's sake for what؟ يعني هسه زول اسفل مويه لابسين احمر لواط الصغر في جوبا وزول تلقاه طاقية احمر وفنيل احمر وبنطلون احمر. ريفلكشن بتاع عشاء بتاع الشمس ده ما بتاع السربيت. لانه ناس يصلوا عندهم حاله بتاع تروما حاله بتاع خلل ذهني. A normal human being you cannot support حرامية ولصوص كارتيل بدمروا في البلد ويجي لك ترفع لك يدك عشان يقعد في السلطة and you want have to give you respect. نحن بنديك احترام خالص. I know جزء منكم أسرة. أنا كل مرة بقول لك قلبهم قاعد يوجعهم قالوا لا إدوارد لا يجي جوبا 200. إدوارد is not coming to جوبا. أنا بيجي في جوبا يوم يمسك البلد يا ناس يا UPA يا سلفا كير يمشي في 60 داهية. I'm okay with that. okay زمن بس معلش يا جماعة عشان أنا عندي التزام. كما سنبني في قرارات شو أمريكا قال شنو كما سنبني في قراراتنا المستقبلية بشأن دعم الولايات المتحدة للانتخابات بما في ذلك عبر الأمم المتحدة. يعني سلفا كير ما رأى يعمل انتخابات في جنوب السودان. أمم متحدة ما رأى يدعمك عبر الأمم المتحدة والاستخدام السليم للإيرادات العامة وإنهاء إساءة الاستخدام المساعدات. وهذه الأولويات تشكل موقفنا من الانتخابات. الحكومة الأمريكية في جوبا لقد انتظر شعب جنوب السودان طويلا من أجل السلام. نجدد دعوتنا للحكومة الانتقالية للوفاء بالتزاماتها وتقديم ما يلبي تطلعات شعبها. أنا داير أقول حاجة بسيط بس. طبعا أمريكا انسحبت من التمويل الأمريكي للانتخابات. خلوني أطرح سؤال وأنا عشان داير أخلص. خلوني أطرح سؤال للشعب بتاع جنوب السودان وبالذات الناس كلاب هاوس. بعد أن أوضحت الحكومة الأمريكية موقفها
من انتخابات جنوب السودان، وأكدت إنها لن تمول العملية الانتخابية. هل يمكن أن نتوقع أن تتجه حكومة جنوب السودان إلى الدولة الصينية أو الروسية لبحث عن تمويل انتخابات في جنوب السودان؟ وهل لدي هاتين الدولتين أصلا تجارب سابقة في تمويل عمليات انتخابية في الدول؟ كبير الصراحة كانت هاي. أول حاجة يا جماعة خلينا أقول لكم الناس اللي الحكومة عمل لهم بروباغندا ديل اسمهم تشاينا وروسيا ديل. نبدأ بالصين. أولا الصين عادة لا تمول انتخابات أو عمليات سياسية داخلية للدول. لو في زول عندك معلومة ده تعالي بعدين. ما في تجربة بتاع الدولة في العالم ولا في أفريقيا دولة بتاع الصين ولا قاعدين من بحاجة ده مولتها. سياساتها الخارجية تقوم على مبدأ عدم التدخل في الشؤون الداخلية بتاع الدول. تدخلها الخارجي يرتكز غالبا على البنية التحتية، النفط والموارد والقروض والاستثمارات. ده التدخل بتاع الصين. وإنه تجربة مع جوبا إنه في جوبا ما سدد لهم. بمعنى آخر الصين تمول الاقتصاد وليست عملية سياسية. يعني كده يا ناس جوبا سيك معلق فيكم مش ترقدوا وسلطة للصين. الصين ما قاعد يمول انتخابات ولا بديكم جنيه واحد، لكن أمريكا بيعمل الحاجة ده. الروسيا أيضا لا تمتلك تقليدا، خليهم كده تقليدا واضحا لتمويل انتخابات في دول أخرى. ما في روسيا. تدخلها الخارجي غالبا يكون عبر الدعم السياسي أو التعاون الأمني والعسكري أو تأثير السياسي الغير مباشر، وليس عبر تمويل العمليات الانتخابية. إذن الدولتين الصين والروسيا لديهم تقليد لتمويل الانتخابات بتاع الدول. هذين دولتين ليس لديهما سجل معروف في تمويل الانتخابات كجزء من دعم العملية الديمقراطية في الدول الأخرى. ما في حاجة زي ده. لذلك في حالة جنوب السودان حتى إذا تراجعت الولايات المتحدة الأمريكية للتمويل، هل جوبا ده عندهم قروش؟ زول ما قادر يرفع مرتبات البسيط ده كم؟ انتخابات ده بيحتاج لكم؟ خليك انت ما قادر تمول بس الحاجة البسيط ده. يا جماعة أنا أخيرا أنا لو ربطت كلام بتاعتين أنا ما أقدر أتكلم فوق خلاص. أنا داير أجيف على كده. خلاصة بتاعت كلامي ما في زول في جوبا داير انتخابات. ما في. أتنوك طبعا قبل قال كلام كذا نشغل لكم صوته قبل ما نختم. I want you guys listen لكلام بتاع أتنوك. Government of the Republic of South Sudan has demonstrated its readiness to participate in those elections. The President of the Republic of South Sudan and the National Council of Ministers have passed the resolutions regarding the conduct of elections in time. That means it must be at the end of the year 2026. No further extension. There's no mention of any further extension whatsoever. However, we have learned that some media houses and online bloggers have been making misleading comments that the Council of Ministers have extended the tenure of the government, which is not true. Is how do we conduct elections in the existence of militias? Because the ruling parties in South Sudan, most of them, they have militias. So we need to embark into the matrix. And this matrix came from the signatories to Revitalized Agreement. So in order to conduct, we need to have a permanent constitution. We need to have repatriation of the refugees and IDPs to their homeland. We need population census. We need demarcation of geographical consequences.
We need the permanent constitution, amendment of the relevant laws according to the agreement, so that in order to conduct free, fair, and credible elections, for me, as a South Sudanese national, I'm not in a hurry for these elections. I'm not in a hurry for this election. The most important is security, arrangement of security sector, bringing all the army together. Sudanese, South Sudanese army, not militias. يا جماعة ده آخر كلام بتاع نجيف هنا مولانا جاج جيري. هو قال الكلام ده قبل كم يوم في اجتماع بتاع زي ما شايفين وراه يونايتد نيشن. كلامه واضح. لعادي هنا ما في انتخابات، لأنه ما في زول في جوبا زادو داير انتخابات. التنويق ده زادو ما داير انتخابات، ده الكل ما داير انتخابات. الحاصل ده كله لعبة سياسية وتضليل سياسي. شكرا لكم. أنا أخذت وقت كافي جدا للتحليل، عملت ساعتين، وأنا ممتن لكم جدا للاستماع وللمشاهدة. للناس اللي فيسبوك شير ذا لايف فيديو، لعد ما نلتقي بكم إن شاء الله أسبوع جاي. ربنا يبارك فيكم وربنا يبارك في جنوب السودان. عايز أقول لك تعليق تعلينا في كلاب هاوس. Thank you so much. God bless you all.